Hi، كي دايرين؟ ça va؟ لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ اش اخباركم؟ بغيت غير نعرف اش بغيتي تعرف على لا زهره. شنو بغيتي تعرفي يا اختي؟ شنو بغيتي تعرفي؟ I have a question please. سولي اختي، سولي. تيك توك s'il vous plaît، tapoter. خاصني نضعف شوية اختي، نقصي الماكلة بغيتي تضعفي. تيك توك كابيسو. باش كتقادي شعرك؟ Shampoing pour cheveux bouclés، démêleur pour cheveux bouclés. كنستعمل جون فريدا ولا Les Secrets de Loly، وكندير une crème soit ديال جون فريدا soit ديال Secrets de Loly، ولكن كريم كنديرها غير من هنا. هنايا شعري طبيعي ما دايرة لي والو. والله الا بخير، يلاه جيت من الخدمة، كنموت عليك. ميرسي حبيبه، شكرا. وبنت درب سلطان، انا خويا بنت الحبوس. فين ساكنة؟ فرنسا. Tu es de retour en France؟ زوينة. ويا حبيبه ديالي، كنرجع من المغرب لفرنسا، كتشدني الصدمة، كنغبر عليكم واحد 4 ايام، 5 ايام. الناس اللي متبعيني من شحال هادي عارفينها، عارفين الصدمة كتشدني وكنغبر. حبي انا هنا. سهام، ها السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ شوفوا، واحد السيدة تواصلت معايا، انا ما كنعرفهاش، ولكن جاتني ظريفة وكتقلب على خدمة en urgence. قالت لك تقدر تقابل الدراري الصغار، تخدم في قهوه، تخدم في restaurant، تخدم في اي حاجة proposيتوها عليها في كازا. اختي سهام، كتبي النمرة التليفون ديالك، الله يعطيك السر، كتبي النمرة ديالك. Je t'ai découvert il y a pas longtemps et depuis je suis accro. J'aime trop tes conseils, surtout quand je suis en froid avec mon mari et tout ce que tu dis est vrai. En plus, tu me fais rire. Merci. اياه، تقدر دير ال ménage. البنت سميتها سهام، انا ما كنعرفهاش. شوفوا نتوما اش غيبان لكم. هي غير تواصلت معايا راه شي شهر هادي ولا مع 2 سيمانات ونسيتها، وعاودت تواصلت معايا اليوم. حبيبه ديالي سهام، سمحي لي، راها عندها ولد صغير وبغى يدخل المدرسة وضروري خاصها تخدم باش تدخل المدرسة وتخليه في نفس المدرسه. راه طلقات وما عندهاش فلوس باش تقيد ولدها في المدرسة ديال الفلوس اللي كان مقيد فيها ملي كانت مجوجه. راه كتقلب على خدمه، الله يعطيكم الستر. اللي محتاج لشي femme de ménage ولا شي قهوة محتاجه لشي حد يتواصلوا معاها، هي غتكتب لكم النمرة ديالها. كتبي اختي، كتبي سهام، كتبي، شتك معطلة. كتخدم à domicile. كوبا، دخل سوق راسك. كبيسو تيك توك. Please، I met new guy and I read about my age. I said بعدي مني. قلت لك كنهضر ب l'anglais. كيفاش نعرفو كيبغيني؟ جاوبيني. مني كتسولي واش كيبغيك، يعني راه ما كيبغيكش. كون كان كيبغيك راكي متاكدة انه كيموت عليك. دابا انت عندك الخلل، donc اختي ما كيبغيكش. واش هاد ال page للنساء فقط؟ حيت انا عجبتني وطلعت عندك في ال live. مرحبا بك اخويا، مرحبا بك. حليمة، وراه عيب هادشي. شنو هو اللي عيب؟ Tu fais quoi dans la vie؟ Chômage. لا عندك، عندي un institut de beauté. سلام، كنحس براسي باغي نكون كلب ديالك. خويا صيفط الفلوس. يا رب تسمح لي، واش نتوما باغيين تكونوا كلاب؟ واش ربي خلقكم انسان وعندكم كاع الصفات ديال الانسان وفنين وغزالين وبرجليكم، بيديكم، بعقلكم، وانتم باغيين تكونوا كلاب؟ واش نتوما مسطين؟ واش نتوما فروحتوا؟ واش بغيتي؟ ما فهمتش انايا. البنات، ها هي السيدة كتبت نمره التليفون ديالها. S'il vous plaît، est-ce que vous pouvez faire quelque chose pour elle؟ الله يعطيكم الستر. ها هي كتبت بلا ويري. سكتو سكتو، فين هي سهام؟ ها هي النمرة ديال السيدة اللي كتقلب على خدمة en urgence. الله يعطيكم الستر، اللي محتاج شي حد يعيط ليها ويتاكد منها، حيت انا ما كنعرفهاش. مالكم باغيين توليو كلاب؟ مالكم مالكم؟ اويلي كلب كاع اصاحبي، كلب. اويلي فين كاينه؟ مرحبا بها. خالد باغي لهدي في كازا. حبي راني كتبتها لي صافي، راني كتبت سميتك، قولي لي واش غادي يهضروا معاك ولا لا. قراي ال comment ايكا اخويا فؤاد، انا ما مسالياش. عاود كتب. وحليمه نعم اختي، انا ما دايراش الحجاب، تنسالي بالضفران. واش اختي ما فهمتش؟ Les Arabes maghrébins qui vivent en Europe qui ont بعدي مني اختي، بعدي مني. ما qui vivent au Maroc سقرامة et enfin ils se marient بنت بلادو il apprend تما. اختي مالكي مالكي اختي؟ عندنا اللي بغى يدير شي حاجة يديرها، ما كنتي على حالتك مفقوصه، مالكي؟ Alors peux nous donner des adresses de resto à Casa ou plage؟ اختي شنو كيعجبك باش نعطيك شي دريسه؟ جاوبيني. نعم بيتي. Salut، بغيت نقرا hôtesse de l'air، شي نصيحه؟ Hôtesse de l'air ما بقاتش شي حاجه، فين غتخدمي كاع اختي؟ Hôtesse de l'air ما جاتني، je sais pas اختي، je sais pas. Halima, un homme, tu es posé avec lui, il te câline et te sent tes aisselles. Oui. انتي شدي ليه راسو، خشية في les aisselles ديالك، خليه اختي يشم، هو باغي يشم، ماشي شغلك ياك اختي؟ جاتك غير في les aisselles، خليه يشم مع راساتو، مالكي؟ اويلي يا اختي يشم les aisselles، واش هو ما عندوش الحق يشم les aisselles؟ بغيت نعرف انايا. وانتي جاتك غير في les aisselles، لاباس. سوليه واش بغى les aisselles خانزين، بغا نقيين، بغا déodorant، بغا النهار كامل وانتي اختي كتجفي، ولا بغا فيهم ريحه جافيل ولا ريحه صانيكروا ولا ريحه gel douche. شوفي انتي هو شنو باغي، شوفي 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 هو شنو باغي اختي. شوفوا سمحوا لي يا البنات، كاين فيهم اللي عنده شي حوايج bizarres ولكن هما كيعجبوه. انت اختي اللي ما بغيتيش ديري معاه هادشي بعدي منه، عطية اتساع صافي. مالكم؟ سيهام قولي لنا كيفاش جيتي لفرنسا. سيهام ما كايناش في فرنسا، كاينه في كازا. كنحس راسي باغي نكون كلب ديال شي بنت، واش normal؟ خويا الله اعلم، سير شوف لك شي psychologue، عندك شي فلوس؟ كاين ميمي توحشناك هاني. انا ما نخلاه هو ما نخلي message. مالكم مالكم؟ شوفوا le sujet du jour، les hommes princesses، كيفاش نخلي راجلي يتعلق بيا؟ كيفاش نخلي راجلي يتعلق بيا؟ ياك هو مجوج بك راه متعلق بيك، ما فهمتش كيفاش غادي تخليه يتعلق بيك. علاش هو ما متعلقش بيك؟ ما باغيكش هو، انت ما عاجباهش، شنو المشكل؟ كيفاش يتعلق بيك؟ انت مجوجه به هو ما متعلقش بك اختي، كي غنديروا لك؟ كتعرفي شنو كيعجبو، ديري ليه شنو كيعجبو اختي. ما عرفت، عطينا ال secret ديال البشرة ديالك اختي. انا عندي institut de beauté، دايرة شي 5 ولا ديال 6 les formations، عارفه وجهي اش من type de peau، اش من état de peau، اشنو خاصني ندير باش خاصني نبدا la routine du matin، la routine du midi، la routine du soir، اش غادي ندير ملي تقرب تجيني les règles، شنو غندير ملي تجيني شي حبوبه، شنو غندير ملي نبغي نفكس شي حبوبه، شنو غندير ملي نسالي من فكس ديال ديك الحبوبه. اختي هادشي كله اختي انا عارفاه. ها علاش اختي السر ديال هاد الجمال هادشي اللي كاين، وكندير soin toutes les 3 semaines، هادشي اللي كاين. كوبا غنبلوكيك الا باقي تكتب ليا نفس ال commentaire، غنبلوكيك كوبا، غنبلوكيك. مالك اخويا ما عندك ما يدار؟ غنبلوكيك من الصباح. ويلي ويلي على الزين، انت كتكتب حساب لك ما شفتهاش، راني شفتها صافي، كتبتيها مرة بركة. واش ما عندك ما يدار؟ اختي عافا كيفاش نخليه يبقى يفكر فيا باقيين ما مزوجين؟ شوفي اختي ديري ليه داكشي اللي ما كيبغيش باش يبقى يفكر فيك، يضرب راسو. شوفي ضربي وقيسي، ماشي ديري شي مصيبة كحلة. Bonjour ادم، كي داير؟ لاباس عليك؟ ما ديريش شي مصيبة كحلة. اسمح لي نسيت، انت ديما نسيتي. نسيتي تقولي ليه راكي خارجه، نسيتي تقولي ليه فين مشيتي، نسيتي تقولي ليه، نسيتي تجاوبيه في التليفون، نسيتي تجاوبيه par message، نسيتي وخليتي الواتساب en ligne وما رديتيش البال وطفيتي التليفون. انت ديما ناسيه. هادشي اللي خاصك ديري. واش هانيه نكون مصاحبه مع جوج؟ انت تصاحب تصاحب امين هذا دري ولا امينه؟ وانتم ياك غير مصاحبه. لا اختي، انا بالنسبة ليا ماشي عادي. السلام ادم، كي داير اخويا؟ لاباس عليك؟ اشنو اخبارك؟ شنو كتعاود؟ شوفي اختي، انا بالنسبه ليا ما خداماش هاد القضيه. انت مساليه اختي، مساليه تكوني مع جوج. ها حلمتينا شحال؟ ما فهمتش اختي. فين عندك l'institut؟ في Aix-en-Provence. Le phénomène 50-50 des hommes sans حشمه. ايوا اختي، انت والاختيار ديالك انت اختي، وشنو كتختاري؟ الا كان ولد الناس وظريف ومفاهمين مع بعضياتكم وماشي 50-50 ولكن كتعاونوا، ما فيها باش، ما فيها باس. هو الوراق، ماشي انت تبقاي تصرفي داكشي اللي كيتكال وكيتحط في الطواليت وهو كيشري في الدار وكيشري في الطوموبيل وكيقول لك انت تكلفي بالمصروف. لا، انت شري الدار وخلصي الطريطه وانت شري الطوموبيل وخليه هو يصرف الماكله. ما تانفيستيش معاه في شي حاجة غير ملموسه، investis في شي حاجة ملموسه. كوبا غنبلوكيك، صافي قلتها لك. J'ai pas le temps، j'ai pas le temps انايا. Voilà. Je suis d'Aix-en-Provence sur le cours Mirabeau. لا اختي، ما غنقولش لك l'institut ديالي هنايا فين كاين في الضبط. سلام، انا عجيز. C'est qui سهام qui épinglée؟ سهام لالا كتقلب على خدمه، كتقلب في ال ménage ولا في قهوة ولا تقابل شي دريه صغيرة ولا تقابل شي مرة كبيرة ولا في الطياب ولا. المهم راه هي النمرة ديالها في كازا، كتقلب على خدمه. الا انت ما ارتحيتيش ليها اختي ما تخدميهاش، انا ما كنعرفهاش. La ride du lion, tu conseilles quoi s'il te plaît؟ Injection. C'est l'arté c'est injection. La ride du lion. Injection. كيفاش جيتي لفرنسا؟ بالطياره، صوت باليزتي وخديت الفيزا وشديت الطيارة وجيت. حطتني الطيارة اختي في ليل في باري وجديت حتى الليل. وسا Aix-en j'habite le cours Mirabeau. اختي ما نقدرش نقول لك على المباشر فين جا l'institut ديالي، تواصلي معايا في الخاص عافاك. راني مرضت كي ندير نتعامل مع راجل اللي ما تيعطيش نيته، ما تتعرفيش علاش طاوي، ما يهضر ما يتكلم والو، زايد بارد في كل شيء وانا واحله. واختي ما كيبغيكش. واش انت مصاحبه ولا مجوجه؟ مصاحبه ولا مجوجه؟ جاوبينا. ها ما كيبغيكش هذا، كيفاش نخليه يبغيني؟ ما يمكنش يبغيك، soit باغيك soit ما باغيكش، ما كاينش كيفاش ندير. خاصو يبغيك وانت طبيعيه، يبغيك بالطبيعة ديالك، يبغيك كيفاش كتهضري، كيفاش كتناقشي، كيفاش كتشوفي، كيفاش كتمشاي، كيفاش كتحركي، كيفاش كلشي. هو خاصو يكون باغي le naturel، الطبيعي ديالك انت. ما بغاش الطبيعي ديالك انت، يعني راه ما كيبغيكش، وانت اصلا ما كتبغيش راسك. وكنتي كتبغي راسك ما غتوافقيش على هاد الدل. كيفاش حليمة يبغيني؟ كيفاش بغيتي يا اختي يبغيك؟ كيفاش؟ مالك اختي، مالكم اختي كتبقاو تفكروا بزاف؟ ما بغاكش، حسيتي به ما كيبغيكش، صافي قلبي عليه وبغي راسك، ما تبغيش اختي هو. كيفاش نخليه يبغيني؟ ما كاين، شوفوا ما كاينه حتى شي حاجة غادي ديريها، ما كاينه حتى شي حاجة غادي ديريها باش يبغيك شي حد من غير انك تبغي راسك وتكوني طبيعية و naturelle. اللي كيبغيك راه غيبغيك ب le naturel ديالك، غيبغيك كيفاش كتهضري، كيفاش كتضحكي، كيفاش كتمشاي، كيفاش كتقراي، كيفاش كتاكلي، كيفاش كتواجهي الحياه. كيبغيك في جميع المواصفات ديالك. يقدروا ما يعجبوش شي حوايج ولكن متشبت بيك. الا كنتي كطرحي على راسك السؤال واش كيبغيني، كيفاش نخليه يبغيني، راكي غلطه اختي. بغي راسك، بغي غير راسك. Il m'a pas appelé depuis un long moment, je dois demander de ses nouvelles. Tu le bloques. Comment ça, depuis un long moment, il ne m'a pas appelé؟ عيطي لي، قولي لي الو مالك ما عيطتيش ليا؟ طفولة حقيره. وما تعيطيش ليه، bloquer. كيفاش je demande de ses nouvelles؟ مالو هو ما قال لي الطانطو ديال راسو demande de tes nouvelles؟ مرة راسو ما قالش ليه ديك السيدة فينا هي، اش كدير معاه، من ياك ما تلاقات مع شي وحده اخر، اويلي لا غتقلق عليا خاصني نهضر معاها، لا نصيفط لها message نسول فيها. مال هو راسو ما قال ليش هادشي؟ On est ensemble. Tu es avec lui. Lui, il n'est pas avec toi. Toi, tu es en couple toute seule. Voilà, اختي. Si tu es avec quelqu'un, الا كنتي اختي مع شي واحد وكتقولي لي on est ensemble، حنايا مع بعضياتنا، ولكن شحال هادي ما هضرنا depuis un moment، راه انت tu es en couple toute seule. انت معاه ولكن هو ما معاكش، انت معاه بوحدك، انت قررتي انك تكوني معاه، مال هو راه ما معاكش. واش واحد صاحبتي معاك؟ مال هو اختي ما كيدخل طواليت، ما كيصلي، ما كيخرج، ما كيشوف مو، ما كيعيط لمو، ما كيجلس مع صحابه في قهوه، ما كيجيه جوع، ما كيجيه نوع، ما كتجيه حتى شي مصيبة كحلة ادوي. هادشي كله كيديرو في الحياة ديالو باش يبقى عايش وكيتنفس وما عيطش ليك، وانت باقي كتسني وباقي كتسوليني حليمة واش نعيط ليه. ما تعيطيش ليه، bloquez، bloquez. Voilà la seule solution. ما عندك ما ديري باش يبغيك، bloquez. حليمة كاع اللي عرفت لاباس عليهم كيبغيو غير اختي اش بغيتيه يبغي؟ اش بغيتيه يبغي اختي؟ اش بغيتيه يبغي؟ دابا دخلت عليك بالله، اش بغيتيه يبغي هو؟ ادوي. اللي لاباس عليه اش بغيتي؟ ادوي اختي، اش بغيتيه يبغي من غير داكشي اللي كتبتي نتيا؟ ما عندو ما يبغيش. بغيتيه يبغي؟ ما كاينش اختي. اش غيبغي؟ اش يبغي هو؟ اختي حليمة انا كنت كنتوحم، كنت تنظل نشوفك ونوري لراجلي تصاورك، وولدت بنيه تقولي غا بنتك في الشعر، الوجه، العينين، كلشي. صيفطها ليك تشوفيها في privé، كتشبه ليك بزاف. والله الا اختي غصيفطها اليوم، ما تخافيش غن supprimer التصويره. حلفي بالله كنتي كتوحمي عليا وصاحبتي، كون صيفطتي لي غا message نجي اختي نشوفك ونجلس معاك ونشرب معاك قهيوه، ما كما قلتيهاش ليا. ها بغيت مرة واحدة وما قديش نقولها ليها، حبيتها من قلبي والله. قولها ليها، باقي الحال. Je bloque, tu bloques, bloque nous, nous bloquons et aimez-vous. Voilà. قالت لك j'ai oublié la négation. هو ماشي معاك، هو ماشي معاك وكتقلبي عليه يهضر معاك وما باغيكش. بعدي مني اختي، تي حياتك معقدة اختي، انا ما قاداش عليك. عندي lissage في mes cheveux، y a-t-il une solution pour retrouver mes boucles؟ اختي la solution هو انك ما تعاوديش ديري lissage وتبقاي صابره على داك ال bouclage اللي عندك هنايا كرب وهنا عندك رطب، يبقى تا يطوال وال boucle يهبط حتى لهنايا عاد قطعي وحيدي عليا ال brushing si tu veux retrouver tes boucles. Voilà اختي هادشي اللي كاين. حليمة بغيت شنايفي يوليو بحال دياولك في اللون، شنو ندير؟ ديري اختي glaçage. Je veux faire du sport avec toi. بلاتي شفتك مارتك. Moi je ne veux rien faire avec toi. يا ربي تسمح لي، je m'excuse اخويا، اسمح لي، ولكن انا je ne veux rien faire avec toi. Un mec divorcé deux fois avec une ex toxique. ما هو مالو غيقول لك انا اللي ما مزيانش، غيقول لك هي اللي toxique qui l'a traîné en justice. Dois-je officialiser quand même avec un mariage en relation depuis 3 mois؟ Oui, les à fuir, à fuir, à fuir. واش شوفي الراجل اللي كيجي عندك وتيقول لك mon ex toxique، mon ex مسطيه، mon ex مفروحه، mon ex مشات للكوميساريه، mon ex دعاتني، mon ex تابعاني مسطيه، هذا à fuir. هربي، ضربيها بسكرتيحه وما تلفتيش اللور. Officialiser اش باغ اختي؟ شكون اللي سطاها وشكون اللي فروحها وشكون اللي ردها toxique من غيره هو؟ هذا تزوج بها المرة الاولى، قلتي طلقها جوج مرات، تزوج بها المرة الاولى كحل عليها العيشة ياكي، تفارقت معاه، بقى كيطلب ويزاوق ويبكي ويقول لها غنتبدل وغنشوف طبيب نفساني وانا فيا المشكل، وبقى كيتغبن حتى رجعات ليه. مني رجعات ليه خرجها منها كثر اختي من الاول ياكي، ودابا ولات toxique. شوفي اختي والله وتزوجي به حتى انتي غتولي toxique. Tu es la prochaine toxique dans sa vie. انتيا toxique. قال لك على هو كاين شي راجل غادي يجي يقول لك انا ما مزيانش وسطيتها وكنت كنعايرها وكنت كنضربها وكنت كنقلل منها وكنت كن rabaisser ها، غيقولها لك؟ غيقول لك هي اللي مسطيه toxique. اختي هو اللي منه المشكل. C'est lui qui a divorcé, qui a porté plainte contre lui. هي هو اللي مسطي، هو اختي المسطي. Tu fais rire, t'as pensé à faire du stand-up. Oui, j'ai pensé. Eh oui, اللي قالت لك toxique. حليمه، الا شي واحد بغى تزوج ومنها تكمل قرايتها في هولندا، شنو بان لك؟ على حساب اختي، تكملي قرايتك في هولندا، شنو هو هاد le type de mec اللي انت غتمشي وتكمل؟ كتهضري اختي بالهولنديه؟ كتهضري ب l'anglais couramment؟ اش من قرايه غتقريتي في هولندا؟ جاوبينا اختي. وهاد السيد هذا اللي غيتزوج بك بهولندا، اش كيدير اختي في الحياه؟ منين هو؟ جاوبينا اختي باش نقول لك هذا ال profil هذا واش اختي غادي يخليك تقراي. هذيك راه غير الهنده من الاول. قلت ليه بغيت شي حاجات من واحد ال site، قال لي لا، انا اللي كنختار واش ناخذ ليك شي حاجه، ماشي انت اللي تقولي لي جيب ليا، واصلا دابا ما عنديش، يلا خديت الطوموبيل وخاصك تفكري ليا شو. عنده الحق اختي، عنده الحق. علاش غيشري ليك؟ انت علاش كتقولي لي شري ليا؟ علاش كتقولي لي شري ليا؟ حليمه، رجعت مع l'ex مورا 5 سنين. ويلي ويلي، شيطه، ما عندك ما يدار. باش ترجعي لي اختي cinq l'ex؟ انت اختي كديباراساي من شي كحل الزنفره وكتعاودي ترجعي ليه 5 سنين. ما هو تخاصمتو شهر، ما تخاصمتو شهرين، ما تخاصمتو 3 شهور، تخاصمتو 5 سنين كلها وانتم مخاصمين. الله يعطيك مصيبه. تنجاوب في التليفون. الو. À côté de ton. D'accord, ok, ça marche. Je te laisse choisir pour moi. Oui, je te fais confiance. Ah non, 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 tu laisses comme d'habitude. S'il te plaît. Non, tu changes pas la recette, s'il te plaît. S'il te plaît. Ok, bisous. Passe le bonjour à ta maman. Bisous. Bisous. الصوت اختي كتفتي في لون، كنهضر في التليفون. Alors الطلب اكثر من العرض. الصوت والصوره اختي، كنت كنهضر في التليفون. Je parlais au téléphone. اه هي لالا قلت لك انا على bisou اختي، بالي ما نبوش ولا اختي، نبوس ونبوس ونعاود نبوس. آه خلعتينا. علاش خلعتكم؟ ديو حليمه، شغلك اختي، شغلك. انا فيني شوفي اختي السنينات. مرحبا، انا كندا ايتها الاميره الجميله. انت خويا مشى الصوت، كنت كنهضر في التليفون. كيفية إرجاع الرغبة في الحياة؟ سوسو الترشرش هي سر الرغبة في الحياة. أنا انت الرغبة في الحياة أختي. شوفي أختي، واش مزلوطة؟ ما عندكش فلوس، خاصينك الفلوس. كيفية استرجاع، اش قالت هي؟ الرغبة في الحياة، النقود ثم النقود ثم النقود، الترشرش. اختي اويلي، عطيني دابا انا الفلوس، والله ما تلقيني والله. النقود ثم النقود ثم النقود. كيفاش نفتخر؟ جاوبيني. نفتخو؟ لا اختي، ما تفتخيش انتيا. ما كنت شوفوا البنات، انا نعطيكم واحد النصيحه. راه انت عند بالك كتفتخيه، ولكن هو راه باغي يتفتخ حيت كتعجبيه وعزيزه عليه وحيت كيموت عليك وخايفك على تقلبي على شي فتاخ اخر. ها علاش كيفورني؟ سمعتي اختي؟ راه ما كايناش شي طريقه باش تفتخي شي واحد. خاصو يكون كيبغيك وكتعجبيه، وخاصك تكوني بونبه، وهو خايف عليه خسرك، خايف على تقلبي على شي واحد تفتخيه اللي ما يكونش هو. راه ماشي انت كتفتخيه، راه هو باغي تفتخ، باغي يتهلا فيك باش تبقي معاه. هذا هو السر، ما كاينش سر اخر. هو دابا انت عند بالكم نتوما واعرات، كتقولوا للرجال اعطيني دير ليا، وكتحاولي تلقاي شي طريقه، وهو صاحبتي ما عايقش بيك. هو راه عايق بك، على مالو هو حمار، ولكن هو باغي يتفتخ باش انت ما تقلبيش على شي واحد اخر. كيقول نعطيها باش ما تمشيش مع واحد اخر. ها علاش كيعطيك؟ فهمتي اختي ولا ما فهمتيش؟ donc شنو ديري؟ بغي راسك ويعجبك راسك وخدمي على راسك باش هو يبغيك، وتهلاي في راسك. الا ما كنتيش كتهلاي في راسك، كيفاش كطلبي من شي واحد يتهلا فيك؟ خاصك انت تهلاي في راسك. نبغي راسي، السر شنو هو؟ نبغي راسي انا الاولى ونتهلا في راسي ونعطي القيمة لراسي باش الناس يتهلاو فيا وباش يبغيوني وباش نعجبهم، وما نكونش كنقلب على شي حاجة اللي تخلي الناس يبغيوني. لا، خاصني نكون ما مسوقاش يبغيوني ولا ما يبغيونيش، ولا نعجبهم ولا ما نعجبهمش، المهم هو راسي. تعلموا تكون عندكم هاد الطاقه، حيت هاد الطاقة كتزعزع الناس ملي كتكون عندكم. فهمتوا؟ voilà، ما تبقاوش تقولوا لي هاد الاسئلة الحقيرة، كيفاش نفتخو، كيفاش يعطيني فلوس، كيفاش هكا تخربقوا. حليمة، شنو بان ليك في relation مع une personne il reste silencieux et n'exprime pas ses sentiments؟ واش هو عنده شي sentiment باش ي exprimer ses sentiments؟ prétextant que la nature de sa profession est quelque peu difficile. يا ناري، الراجل اختي الا بغاك، الراجل الا بغاك ما غتقوليش ليه ت exprima، وما غتقوليش ليه يقول ليا، وما غتقوليش ليه واش كنعجبك، وما غتقوليش ليه واش كتبغيني، وما غتقوليش ليه هادشي كامل. ما غتحتاجيش تهضري، هادشي غتحسي بيه، غتحسي بيه كيبغيك، وغتحسي بيه كيموت عليك، وغتحسي بعينيه وغتشوفيهم كيبريو مني كيشوفوا فيك، وما تحتاجيش تقولي ليه حتى شي حاجه، هو غيعرف راسو شنو خاصو يدير. حيت هما ملي كيبغيو شي وحده وكيتزعطوا فيها ما كتوريهم شنو خاصهم. علاش كتشوفي شي واحد كتكوني معاه انت شي عامين 3 سنين وكتطلبي منه شي طلبات خطيرة وشي طلبات باغاهم وهو ما كيديرهمش، ياكي؟ ولكن كدوز غير واحد كتخاصمي معاه واحد 3 شهور 7 شهور، كتلقيه مع وحده اخرى، مشى اختي تسافر هو وياها وخطبها وشرى لها كاع داكشي اللي بغات وتزوج بيها وعرس هو وياها. راه ماشي حيت خلاك ومشى معاها ولا، il a trouvé la bonne personne، لقى الانسانة اللي هو باغي يكون معاها، كيدير عليها اللي بغا، ما كتقول ليه والو. ديك الانسانة ما كتقول ليه دير ليا حتى حاجه، هو باغي يدير. ملي كتلاقي مع شي حد silencieux، silencieux مالو داير اختي mode silencieux؟ مالو اختي هو ما كيدويش؟ الخدمة ديالو ال silencieux. ونوضي تقعدي، ورؤساء دول وقالوا اسرار الدول اصاحبتي لصحاباتهم، وتي فاش كيدير هذا كاع اختي؟ سر المهنه، ما يهضرش في المهنة ديالو. واش انا كنبغيك الحبيبة ديالي؟ سر المهنه. انا كنموت عليك حبي؟ سر المهنه. الو توحشتك؟ سر المهنه. واش من مهنة اختي اللي ما غتخليهش اختي ت exprima على les sentiments ديالو؟ اش من مهنه؟ جاوبيني اختي، اش من مهنه؟ هذا كيتسطى عليك، هذا معمر بك شي تقبه في الوقت ديالو عنده، ياكي؟ معمرك بها انت، حاطك فيها. من هو راه الدور الرئيسيه، انت اختي غير ثانويه. شوفي اش غادي ديري، تصنتي ليا، bloquer ه، ما تقوليش ليه علاش وكيفاش وال silencieux ومالك و les sentiments، ما تصدعيش راسك، حيت غتسمعي غير انت مسطيه وانت ما كتفهميش وانا شرحت ليك وانا قلت ليك. بلا ما تسمعي اختي هاد الهضره، bloquer ه. voilà اختي، هذا هو الحل، تقلبيش على شي حل اخر. حبيبه، انا كنت كنعرف احد هذه 20 عام وتفارقنا، ولي ولي 20 عام وتفارقنا الظروف، تزوج مورا داك الشيء وتزوجت حتى انا، عندي جوج وليدات، وحتى هو نفس الشيء، وتلاقينا، ودابا رجع بغى يتزوج بيا، على ما كيقول jamais نساني. اش بالي 20 عام ما نساكش اختي؟ هو مطلق وانت مطلقه، بجوجكم مطلقين اختي. الا كنتو بجوجكم مطلقين عيشوا الحياه، مال اختي؟ ما فيها والو. ولكن الا كان مجوج وراجع تيقول لك انا كنبغيك، ما يمكنش اختي. كليب كرافت، je regarde les deux en même temps. انت اخويا انت مزعوط، tu m'aimes كليب كرافت؟ dommage tu n'es pas celui sur la photo. بنتي لي هو هذاك، كاين ماشي انت، c'est sûr. كاين انا دابا ممسالياش. حليمه، ميمه ديالك عاودي نصحيني كيفاش. من ال live، انا في الخدمه، راني رجعت مع l'ex مورا 5 سنين. بعدي مني انتيا، نعاود نقول لك داكشي اللي قلت قبيله. انا مساليه، لا كنتي مخلصاني ولا جايبه لي شي عاود عرقانه، نعاود اختي عندك من الاول. انا نسيت اصلا المشكل ديالك شنو هو، كحسابك انا باقا عاقله. اختي حليمه، راني بغيت نصيفطها لي، نصيفط شنو هي، بغيت نصيفطها ليا دابا تشوفيها، خاصك حتى ديري abonner. لا اختي، تقدري تصيفطها ليا بلا ما ندير abonner. علاش اختي غندير لك abonner؟ انت صاحبتي، انا عارفك، ما نديرش لك اختي abonner. بغيتي تصيفطي صيفط، ما بغيتيش تصيفطي ما تصيفطيش، تشوف اللي بغيتي. Salut Halima, est-ce que tu recommandes le glaçage؟ Oui. Par contre, خاصك تعرفي فين glaçage ديال 500 درهم، 600 درهم، 700، 800، 800 درهم ما ديريش. Glaçage ما بين 3000 و 5000 درهم ديري اختي. تاكدي من ال produit اللي غادي ديري، تاكدي. شوفوا البنات، ما تبقاوش تمشيو les instituts وتسرحي وتقولي لها ديري لي وانت ما عارفاش باش غتخدم لك، ما عارفاش واش معقمه لك داكشي اللي غتخدم به، ما عارفاش le produit اللي غادي دير لك واش مزيان لك واش ما مزيانش. ما كتشوفيش les avis sur internet ديال هذاك le produit، ما كتشوفيش les avis ديال هذيك الانسانة اللي غتخدم لك فمك وهذاك l'institut les avis ديالهم، وكتسرحوا. من بعد كتقولي لي حليمة زراك ليا فمي، حليمة effets secondaires، حليمة تنفخ ليا فمي، حليمة la peau ديالي. لا، la faute منكم نتوما صاحبتي، كتعطيو وجهكم وكتيقوا. سمحوا لي. الله يحفظك حليمه، ميمتك محتاجه نسمع الهضرة على هذا الشيء اللي درت. اش درتي اختي سلمى؟ اش درتي؟ اش من مصيبة كحلة درتي عاوتاني؟ غا قولي لي اش من كارثه. شوفي اختي الخاله، هاتي تكون عندك الخالة وهاد السنان، الله يا اختي الجمال. انا مزوجه وحاسه براجلي كيخوني وما عنديش الدليل. علاش كتقلبي على الدليل؟ بغيت غنعرف دابا انت واش باغا. شوفي، انا نقول لك اختي، انا كتحسي براجلك تيخونك، شرحي لي علاش كتقلبي على الدليل. ما تقلبيش على الدليل. الا بغيتي تقلبي على الدليل، نوضي جمعي بوالزك وجمعي شطايطك وسيري بحالك، حيت مني حسيتي بيه كيخونك راه كيخونك. انا كنصحك soit غتهزي بواكجك وقجاقجك وتمشي لداركم ولا تجري عليه ولا تشوفي اش غادي ديري، soit غادي تسكتي وتبركي وتغيري من نفسك شي شوية وتحاولي تحسني العلاقه. وحده من الجوج. الا كنتي كتقلبي على شي حاجة راكي غتلقيها، voilà، صافي من الاخر. اختي، انا كنت مع واحد وكنبغيه، كان كيستغلني وعييت منه، بلوكيتو من كلشي. بغيت نتهلا في راسي ونتبدل باش نبدل مسير مع العلم عندي 20 عام. شنو هي زرقاء في التعامل اخيتي؟ وانت عندك 20 عام، واش انا كيبان لك اختي انا في 20 عام؟ انا 20 عام راه كنت باقا كنلبس كسوه bisou bisou، وباقا ما كنعرفش نلبس، وباقا كنلبس ال ballerines وال collant وشعري ملصلص ودايره الفرقة ودايره شعري. ها حتى انا اختي 20 عام. C'est normal انك في 20 عام ما تعرفيش تهضري، و c'est normal اختي في 20 عام ما تعرفيش تشاوري، و c'est normal في 20 عام انك تصيدي، و c'est normal في 20 عام انك ما ديريش الاختيارات الصائبه، و c'est normal اختي في 20 عام انك تزلقي وتنوضي وتزلقي وتنوضي، وباقي غادي تعرفي، وباقي غادي تخاسمي، وباقي غادي تبكي، وباقي غادي دوز لك خنونتك، وباقي غادي تردي tellement المعدة ضراتك. باقي لك هادشي كامل اختي، كوني هانيه، ما كاينه حتى شي وصفه غنعطيها لك انا من غير حاجة وحده: ديها في قرايتك وفي مستقبلك. صافي، هادشي اللي كاين، شي حاجة اخرى ما كايناش. واش ال glaçage كيحيد الزرقيه؟ اه اختي، الا كان فمك زرق اختي سيري ديري ال glaçage. بعدي عليه وجي عندي، ها هو صابر، بعدي من صابر. دير التصويره ديال الرسوم متحركه. اش بغيتي ديري بصابر؟ شوفي وحده اش قالت: Un homme de 46 ans m'a brisé le cœur, j'ai 21 ans. عبر عليك، مصاحبه مع راجل ولا مجوجه مع راجل فايتك ب 25 عام et tu veux qu'il ne te brise pas le cœur، وبغيتيه ما يديكش ويجيبك بحال شي كلبه، وانت عندك 21 ans. اش داك الواحد عنده 46 ans؟ راه يقدر يولدك يا المصيبة الكحله. علاش كتعرفوا مع رجاله كبر منكم؟ هاد والكبوريه maximum 8 سنين، 10 سنين maximum، le grand max. هادشي اللي عجبك الواحد بزاف، عجبك وقلتي واو منو الخلاق. ولكن صاحبتي 24 ans، 25 ans de différence، 25 عام صاحبتي، 25 عام، اويلي. شارف عليك صاحبتي، c'est normal، il t'a brisé le cœur. نوضي اختي شربي الماء، شربي الماء ياك اختي، وما تبقايش طيري. شوفي لك واحد عنده 24، شوفي لك واحد عنده 25، ما تشوفي لك حتى واحد، شوفي العمى وقلة الصحه. ان شاء الله سيري تقراي، سيري بني مستقبلك. انت اش كتقلبي على الرجالة دابا؟ علاش عندكم هاد العقلية ديال الزواج؟ علاش؟ ما فهمتش انا، اش باغيين تزوجوا؟ ما فهمتش انا علاش باغيين تصاحبوا في 20 عام وباغيين تزوجوا. سمحي لي، 20 عام ما كنتصاحبش وما كنتزوجش في 20 عام. 20 عام كنديها في قرايتي، كنبني مستقبلي، كنتعرف. ما كتعرفيش على عباد الله في 20 عام، كتعرفي على راسك. انت راسك ما كتعرفيش باقي، ما كتعرفيش راسك شنو كتبغي، ما كتعرفيش راسك شنو ما كتبغيش، ما كتعرفيش اش من راجل كيعجبك واش من راجل ما غيعجبكش، واش من وانت بعدا كايناش عاجبك بعدا، انت ما عارفاش. والاول اللي جا 46 عام يضحك عليك يقول لك كنبغيك نتزوج بك، وانت كتقيله لاش غتزوجي؟ واش باغا تزوجي تجيك صاحبتي واحد الهدية ملاطه؟ تجاوبيني اختي، واش كيحسب لك هذوك الكادوات اللي كيتموا جايين الاغلبية العيالات اللي شارينهم؟ اش كيحسب لك انت؟ راه غتجيك شي هديه مقاده وغيجيك اختي الفلوس والنقود وغتسافري مع راجلك لميامي وطايتي والباهاماس والبالي، داكشي اللي كيبان لك في السوشيال ميديا. كيحسب لك هادشي اختي تعيشيه؟ هادشي اللي كيحسب لك تعيشيه؟ غتجيك هديه ملاوطه وغيسحروا لك نهار العرس ياكي في الحنه، ولا غيسحروا لك ولا غيديروا لك شي مصيبه، سمعتي؟ الغد ليه غتصبحي كتصاوبي الفطور وكتعجني ومهبطه التسيقه، و3 شهور 4 شهور مع انت مطنقه وعند 46، انت عندك 21 ياك اختي، غادي تحملي. ومني غادي تحملي غتبقاي تقياي وتجيك الزروقيه والضعافي، وهو يخرج يقلب على وحده اخرى في الزنقة وانت غتبركي في الدار، سمعتي الحقيره؟ ومني غادي تولدي غيولي يزيد هو القدام وانت تابعاه باللور ياكي، وكينقر عليك وانت جاره ال poussette، والدري كيغوت وانت ما قاداش عليه، وال césarienne والروينه الكحله وخاصك ناري. اختي، اش كيحسب لكم الزواج الحياه؟ واش كيحسب لكم هاد العيالات اللي مجوجات كلهم فرحانين؟ كاينه اللي فرحانه، ولكن اختي قليله، بنسبة قليله اللي فرحانه، نسبه قليله اللي فرحانه. والله ما تكوني قاده وخطيرة وكتعرفي تصرفي وكتعرفي تتعاملي وكتعرفي كيفاش تصرفي مع الرجاله، والله واخا تزوجي به. والله لا شي. دابا نتوما كيحسب لكم كديروا مجهودات باش تزوجوا ياك؟ كيحسب لكم صافي راه سالات الرحله، صافي انا تزوجت به، وكديريها وكتقولي واو راجلي. هذيك الحرب يلاه بدات، الحرب البارده، هادشي لما كانت الساخنه، يلاه كتبدا الحرب. انت عند بالك راك تزوجتي ساليتي، وانت يلاه غتبداي، يلاه غتبداي في العكوزه وفي اللوسه وفي الراجل والسم. عرفتي السم ديال الرجالة كي داير؟ عرفتي السم ديال الرجالة كي داير؟ سوليني انا، سوليني انا على السم الرجاله. يولي حاضيك، تولي تمشي للطواليط بالتخبيه، تولي ما عارفاش راسك واش تهزي تليفونك وتدخلي به للحمام ولا ما تهزيش، واش تهضري مع امك ولا ما تدويش معاها، ولا دويتي معاه عندك يقول ليه راسو ناري دويت مع اختي، ناري. كيف ما درتي وحله، وخاصك تقابلي وتقابلي طاسيلتو وتقابلي ولادو اللي هما ولادك، وشي كيغوت وشي فيه الجوع وشي فيه الناس، وانت كدوري في الدار بحال الطرامبيه طق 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 طق. سيري اختي، سيري قراي، ديري شي ديبلوم وشي خدمة مسقده اختي في يديك وتساري ليا العالم. بغاو يقولوا عليك هريبه، ماشي مشكل. بغاو يقولوا عليك مزياناش، ماشي مشكل. بغاو يقولوا عليك سلقوطه متبرجه، ماشي مشكل. اختي غا تخلصي بعدا وتهلاي في راسك ويبان لك راسك زوين وقراي. تخلي الزواج هو الاخر، تديري 30 اختي وتزوجي 30، قل شي 30 عام. انا عندي 38، والله ما نعرف نتعرف على واحد بدا 46. انا ال maximum ديالي هو 44 ال maximum. انا اللي عندي 38، والله ما نشوف فيه عند 46 ولا عند 50، واخا تنطبق السما مع الارض. انا اللي عندي 38، الراجل 46 راه عيا، عيا من الحياة وعيا من الخروج. دابا راجل عنده 46 غيديك السينما؟ راجل عنده 46 غيجلس يشوف le coucher de soleil؟ راجل عنده 46 قليل والقليل. راجل عنده 46، surtout الا كان عربي ومغربي، باغي غير يصلي ويمشي للجامع ويدخل سوق راسو، وانت تجلسي طيبي و يعطيك غير ال menu de la semaine، انت خاصك طيبيها، c'est tout. مهم، سلام، que conseilles-tu pour les petits boutons sous la peau؟ اختي شمن peau؟ ديال الرجلين؟ ملي كتغازي رجليك ولا شنو؟ البنات الله يعطيكم الستر، هاد السهام هادي راه كتقلب على خدمه، الله يعطيكم الستر كتقلب على خدمه. الا كان شي حد كيحتاج femme de ménage، شي قهوه، سربايه، الله يعطيكم الستر، انا ما كنعرفهاش، غير شوفوا معاها، الله يعطيكم الستر كتقلب على خدمة en urgence، واللي بغى يتعاون معاها بشي حاجة يتعاون معاها. Visage petits boutons اختي خاصني نشوفهم باش تمش petits boutons، ما يمكنش واش انا بنت لك كنعلم على الغيب. المهم وحليمه نعام اختي طلعي لي، لا ما كنطلع حتى واحد انايا. غيتفرج نهار الحد مورا الغدا في نهضة بركان. وهاتي اختي والله اختي والله حليمة رجع قطع علينا المصروف، كياكل في الزنقة هو ديالو ويدخل ex ولدو اللي من La vie est belle. ما فهمتكش، انت كاتبه la vie est belle وراجل قاطع المصروف la vie est belle، تكتبي la vie en noir. تلاقيتو اول مرة جاب ليا ورده ورد وال cadeau نيت، وكنا دايرين نتلاقاو قبل يومين مرة تانية. جات في الهضرة قلت له راك ماشي واو كيف كان كيسحاب لي، سنانك ماشي نقيين وجيتيني بحال خارج من شي سوق، وقال لي نبقاو خوت. عنده الحق، ما عجبت ما قلتي ليه ما عجبتينيش، هو ولد الناس قال لك نبقاو خوت، هذا راجل اختي مزيان. اش بغيتيه يقول لك؟ انت كنتي كتسناي يقول لك عافاك راني غنبيض سناني، عافاك غنشوف فيك ديري ليا ادوي، كي غيدير لك هذا اختي الرجوله. هذا يا بالحماره الاخرى كون كانوا سنانو بيضين غادي يجيب لك ال bouquet وال cadeau. انت حقيره، انت بليده، هذاك النوع اللي كتقلبي عليه تي سنانو بيضين ومقادين. والله لا شتي منو شي حاجه، هو غيتسناك ملي تسالي تخلصي معاه 50 50 ولا تيري تخلصي ديك القهوه. هو مسكين جايب لك الورد وجايب لك ال cadeau نيت، انت كتقولي لي سنانك صفرين ما زوينين، جيتيني ماشي زوين، ماشي بحال التصويره، ما كتمرقيش شي تيه، خاصك دقه، خاصك نفس نتفه. ديك الساعة خذي ال cadeau، خذي الورد وقولي ليه جيتيني زوين غزال تبارك الله، غير هو غادي نقادك على ذوقيه الحبيب ديالي، ياك هو عنده الفلوس دير ال clinique ديال السنان، ياك هو عنده الفلوس ديري ليه ال soin de visage، ياك هو عنده الفلوس وريه كيفاش يلبس، ياك هو عنده الفلوس قولي ليه بدل الطوموبيل، ياك هو عنده الفلوس قولي ليه يشري شي دار في بلاصة احسن، ياك هو عنده الفلوس قولي لي اختي يتعلم يهضر ويتعلم يجلس ويعرف le savoir-être ولا savoir. مالك اختي عرفتي غادي ديري؟ وريه هادشي كامل باش يحس براسو ومشي يقلب على شي وحده اخرى. يا الحقيره، عيطي لي عيطي لي قولي لي راني كنت مفافيه، ما كنتش ناعسه مزيان، كنصيط كانوا ساحرين ليا على الرجاله. بل انت غزال وفن، هذاك فين تلقى يجيب لك الورد وال cadeau النهار الاول؟ ويلي هذاك راه خاصنا نديرو ليه ال papier cadeau ونهزوه فوق العماريه ونقولوا ويك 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 احسن راجل في العالم. انت ضيعتي رجل احلامك. Halima, est-ce qu'ils trompent parce que leur femme ne leur plaise plus ou bien comme ils prétendent parce que la nature de l'homme انا اختي prédatrice؟ شوفوا ياك المراة عندها 40 شهوة على الراجل، ما يبقاوش يكذبوا عليكم. عرفتي الا الرجال علاش كيخونوا؟ حيت نتوما كتسمحوا ليهم مني كيخونوا. عادي الراجل يخون، هو غا راجل، ولكن الا انت خنتي كتنوض القيامة وكطيحوا الرواح. دابا كون كان مني الراجل كيخون كتنوض القيامة وكطيحوا الرواح والكوميساريه والبوليس والحبس والطلاق والدراري يتشردوا، واش غتبقى الخيانة؟ هو عارفك غتسمحي ليه، وعارفك ما عندكش فين غادي تمشي، وعارفك والديك ما غيقبلوكش، داكشي علاش كيخونك. كون كان عارفك لالا ومولاتي عندك الخلصة الطوموبيل والدار، ولا عندك شي والدين ولا شي خوت مسكدين، غادي تهزي بوالزك وتزيدي عندهم. كون كان عارف بان الا تصاحب عليك ولا الا خانك غتخلي ليه الدراري والمسؤولية وتزيدي لابسه ال talon وال taille basse ولا ال mini-jupe في الليموني وال taille basse، كيحسب لك هو غادي يخونك. الا كان متاكد انك الا خانك غادي تخونيه، غادي يخونك، ما غاديش يخونك. شوفي اختي، الا حسيتي به كيخونك. خليه تا هو يحس انك كتخونيه. شدي التليفون، كوني مسارحه مع الصالون وهو مقابل معاك من بعيد، مرة مرة ديري ضحيكه، مرة مرة كتبي، مرة مرة هزي التليفون دخلي الحمام، مرة مرة خرجي سلتي. خليه يتشوجر، خليه وعاودي ليه، قولي ليه شتي واحد صاحبتي ويلي، ولا قولي لي واحد السيدة معنا في la salle، ولا واحد السيدة معنا في الخدمه، ولا المهم قولي لي شي plan اللي هو غيتقبلو ما غيعيركش بيه. قولي ليه عرفتي غير كيحطها راجلها، كدوز واحد 15 دقيقة كيجي يهزها واحد بالطوموبيل طويل ومقدار وغزال وفان، كتخون راجلها معاه. ويلي شحال عييت فيها، ولكن كتخون راجلها حتى هو كيخونها، حتى هو ما ساهلش، حتى هو حصلاتو شحال من مرة عوض ما تفارق معاه حتى هي ولات كتخونو. وخليها اختي راسو يبقى يدور يدور يدور، يولي خايف، يولي حاضيك حاضي معاك. وليدي كتعرف شي وحده كتخون راجلها حيت كيخونها عندك، الا حصلاتني حتى انا تمشي تخوني. ناري كنتي خاصك تكوني كاينه قبل ما تقولي ليه هادشي. لبسي شي نويزات فيها شي فتيحه، صاوبي الضفار اليدين والرجلين، ديري شي رويحه كتقعد البليب، عاد قولي هاد الهضرة. ولا قوليها ملي تسالي والعلاقة، ماشي تقوليها وانتيا فيك دايرة شي زيف حياتي وفيك الخرقوم والدار فيها ريحه المروزيه والشياط نايض والفريت وضيضه الضبابه طالعه الفوق. لا اختي، فهاد الضبابه كتكون نايضه ما كتقولي حتى شي حاجة، ما كتقولي خاصني، ما كتقولي بغيت، ما كتقولي شفت، ما كتقولي والو. فهاد اللحظة هادي هو كيدخل للدار كيبطع عليه غير تيخرج وانت فرحانة موجده ليه ما ياكل، هو ما باغيش ياكل، ما انت ما فاهماش. المهم بارك عليك، عييت جاتني الشحفه. البنات فيقوا والله فراسك، ما تخافيش تباني قحبه، اصلا هما كيموتوا على القحاب. اختي حنا ما قلناش لك باني قحبه كاع، ولكن اختي انتيا باغا تقولي لنا شي حاجة حنا ما نقولوهاش. لا اختي لا، انا ما قلتش هادشي، انا قلت خاصك تكوني غير قاده ومقوده هكا، تكوني هكا. البنات انا جمعت مع واحد البنت واستنتجت واحد القضية بغيت نهضر معكم فيها. كتقولي لي حليمة كيفاش ندير باش تكون عندي الانوثة، حليمة شنو ندير باش تكون عندي طاقة الانوثة، ولا باش نعجبو، ولا باش نبان ليه زوينة، ولا باش ن attirer الاهتمام ديالو، نجذب الاهتمام ديالو. عرفتي شنو هي الطريقة؟ الانوثة راه ماشي شي حاجة كنوركو على واحد البوطونه وكنقولوا ها هي الانوثة جاتنا، ولا نورك واحد البوطونه مع شي حد ونقول الانوثة هي غتجي غنستعملها مع هاد فلان. غلط. C'est un état d'être. شنو هي المعنى ديالها؟ هي انك يا كاينه فيك يا ما كايناش. اول حاجة تبداي بها واللي كنصحك بها انا، صاوبي ضفار يديك ورجليك. اول حاجة ما تناقشيش معايا، تكوني غليظة رقيقه طويلة moyenne، كتصلي ما كتصليش، ما تعطيني حتى شي حاجة، سوقك هذاك شغلك هذاك. ما تدخلينيش انا في هذا الشيء ديال الدين ولا ديال لا ولا ديال حكه ولا ما عنديش فلوس، هذاك الشيء شغلك. انا كنقول لك شنو خاص يدار: الضفار، اليدين والرجلين، والرجلين محكوكين ونقيين وزوينين وكيديروا. اولا عرفتي علاش؟ حيت مني كتكوني مصاوبه ضفارك ما كتشديش الحاجة بحال هكا، كتكوني مصاوبه ضفارك كتكيسي ملي كتبغي تهزي شي كاس، كتهزي الكاس، كتكيسي ملي كتبغي تقيسي شي حاجة، كتكيسي ملي كتبغي تطفي الضو، كتكيسي ملي كتبغي je sais pas انا تمدي لشي واحد شي حاجة. يعني ضفارك مديرونجينك، كتخدمي غير بهادو. يعني هادي بحد ذاتها انوثه اولا. ثانيا الجلسة كيفاش قلتي نتوما كتجلسوا دايرينها جالسة دايرها ومخرجه كعبوبك ودايرها ولا متكيه على الطبلة، اش من جلسي اختي، جلسي مقاده. ماشي تجلسي مقاده حيت جالسة في شي بلاصة، وكتكوني في دارك بوحدك كتساري في دارك، كتشوفي راسك في المراية، خاصك تشوفي راسك زوينة واخا ما كاين حتى حد في الدار. خاصك تعودي على انك تحسي براسك زوينة، تعودي على انك تجلسي مقاده. دابا تعودي انك ملي تشوفي رجليك وتشوفي راسك يعجبوك باش يعجبوا الناس. هادي مع الوقت كتولي عندك، كتخدمي عليها، كتخدمي على يديك، كتخدمي على كيفاش كتصرفي، على كيفاش كتجلسي، على كيفاش كتاكلي. وانت تخشي في وجهك وهزه العظم، وباغا تغزي فيه، وباغا تاكلي الشحمه، وباغا تاكلي الكرعين، وباغا تاكلي لحم الراس، وباغا وكتغسل. واش دابا راجلك يشوف كتغسلي في المصارن؟ دخلت عليك بالله، راجلك يشوف كتحكي في الحولي، هو راه غيقول راه مرتي واعرة وغطيبي لي داكشي، غيجغدو كي غتولي تباني ليه بحال مو. واش انت صاحبتي كتغسلي المصارن؟ تغسلي المصارن، تغسلي الكرشه، تغسلي الراس، باغا تاكلي الكرعين، يديك في العجينه، الخرقوم، الصهد، الدار مصهده، باغا تسبغي، باغا تجيبي المعلم، باغا تطلعي ما عرفت فين، ما مالكي يا اختي، مالكي؟ دخلي سوق راسك شويه. باغا تهزي الصربيه وطلعي تصبني الزربيه، وباغا تصبني المانط وكتشتفي عليهم. دابا اش من دابا تخي، دابا كاين شي راجل هنا غتعجبو مرة كتشتف على المانط؟ من غير الا كنتي لابسه شي كسيوه بحال هادي ولابسه string ومطلع البيجامه في الكيروط وكتشتفي شوية بشويه، نقولوا كنتي يا صاحبتي لابسه ديك البيجامه وتحت منها السروال وعاقده راسك بالزيف والشتف والصهد وعروقاتك كتهبط، وكتقولي لي راجلي ما كيشوفش فيا، راجلي ما كيجلسش في الدار، راجلي ما كيعتنيش بيا، راجلي كنديروا لك. اختي ما عندكش الحل، انت بغيتي هكاك. يدخل راجلك يلقاك مقاده وكديري مصوبه لابسه مقاده، قولي ليه انا اليوم عوض ما نطيب تقاديت لك انا يا الحب ديالي وتشهيتك تكوموندي غير شي حاجة ونجلسوا غير انا وياك ونتفرجوا. لقاك حاطه شي شوية ديال الزريعه، شوية الحمص، شوية les bonbons، شوية ديال الشيبس، شي قرعه المناضه ولا شي حاجة ولا شي عصير هو كيعجبو ولا شي détox، وتقولي ليه جيب مع الو، هانت تسمعي: allô، oui chéri، ça va؟ لاباس عليك؟ oui، شوف والله ما قاده نطيب اليوم، عافاك حبي جيب لي معاك شي حاجة ناكلوها. لا لا، بلا ما تخسر الفلوس، ويلي شوف شوف، جيب غير شي حاجه، جيب اي حاجه، اختار اللي بغيتي، دوز غير المحلابه. والله ما فيا ما يطيب، بغيت غير نجلس معاك شي جلسه زوينه. عاوتاني غنطيب والماعن والجماع والصوب، والله ما قاده. انا غادي ندوش، غادي نحط quelque chose، des petits trucs à grignoter، وانت جيب معاك الماكله، صافي؟ يلا bisous، à tout à l'heure. دابا الا قلتي لي هكا غادي يغوت عليك، واخا يكون في القهوة مع صحابو جمع النوضه. وما كتفهموش، ياك هو راجلك؟ ياك هو راجلك؟ كيتعطل في القهوه، نصيفط ليه تصوير، انا مكوزه وكنتسنى فيه، ما غيجيش؟ غيجي. علاش اختي ما كتفهموش؟ ما كتعرفوش السيد صاحبتي تتصرفوا، ما كتعرفوا. ها راجلي جالس في القهوة مع صحابو، ديما كيخرج مع صحابو. واختي مني يحل الباب ويلقاك محزمه ودايره هيفاء وهبي وبركة كتشطحي، مالكي؟ ما كاين باس، هو قالت نشطح شي شويه، قلت نشطح شويه، قنطت وبغيت نشطح وعجبني الحال وقلت ندير هذه الاغنية وانا كنتعلم. شوف شوف كي كندير، عجبتك؟ شوف هادي، واو ما كرهتش هادي، دير لي هادي، علاش ما بغيتي؟ انتوما والو ما كتفهموش اصاحبتي، ما فهمتكمش. انا قالت لي حليمة كتهضري في عالم افتراضي، راه يضربها ليها بنتفه. لا اختي، والله ما يضربها لك بنتفه، والله ما يضربها لك بنتفه. يضربها لك بنتفه الى لقاك يدك في جي وانت غا كتهايطري وما كتعرفيش تشطحي وما يعرفك غاده ما يعرفك جايه، ما لا لا، اش كتخربقي؟ علاش غيضربها لك بنتفه؟ ياك هو داخل لدارو ومرتو؟ كيفاش؟ واش نتوما من النوع اللي باقيين تحشوا؟ واش انت مجوجه به وناعسه معاه وراجلك ومعاه عامين و3 سنين وباقا كتحشمي منه، ما تقدريش تشطحي حداه وما تقدريش تكي حداه وما تقدريش تقولي ليه بغيت وما تقدريش تقيسيه وما تقدر؟ كنديروا لك اختي، ها كنديروا لك. ما عندي انا بعدا، ما عندكش عندي الحل، انا بعدا ما عنديش الحل اختي ليك. اختي اش غديري؟ ما كنتي مجوجه بباك ولا مجوجه بخوك؟ راجل ياك راجلك. حليمه، comment apprendre à parler doucement aux hommes؟ انا قاصحة معاهم كيعصبوني. انت هي اللي فاهمه الحياه، وياك وياك تهضري doucement، وياك وياك ثم وياك تهضري doucement. كيحسب لك دابا الرجال باغي البنت اللي كديرها. انا نوريكم هكا جالسة دايرة هكا، واللي قال ليها كتقول لي واخا، OK. صافي حبيبه، لا غتنهضي فيه. انا قاعد وياك ثم وياك تكوني ظريفة وتهضري بشوية. وياك انا كنقول لك وكنعاود نقول لك، وياك وياك ثم وياك ثم وياك، مهما نهزرتيه ومهما فافيتيه ومهما كان كيخاف من ردة الفعل ديالك، مهما غيعطيك القيمة وغيبغيك. والله اختي انا نصيحة من عندي، عندك تبركي هكا وديري هكا وتقولي كي بغيتي يا حبيبه، صافي حبيبه واخا كلامك هو الكبير، اللي بغيتي اللي جبتيها حبيبه هي هذيك، صافي انا قانعه، جيني غا نتا يا الغزال ديالي. والله تيمشي يقلب على وحده اخرى اللي غتصبنو، اللي غتصبنو تعصرو لك. وانا نقول لك، انا نقول لك نديرو هادي، لا علاش ما بغيتش. نمشيو هنا، لا انا كنفضل نمشيو هنا. الا شت الطوموبيل وديمارا مشى شي بلاصة، كيفاش نمشيو لهاد البلاصة؟ ما تشاورتيش معايا، ما قلتيش ليا، انا ما مشهياش هادشي. شكون اللي قال لك انا بغيت هادشي؟ ولكن هادشي ما ديريش ديما، مرة مرة. من يهضر معاك خايب قدام عباد الله بقاي حاضره راسك، نهزري فيه. المرة الاولى ما تقولي ليه والو، تتكوني انت وياه، مالك دويتي معايا بديك الطريقة tout à l'heure. المرة الجاية انا دابا دوزت احترمتك قدام الناس، كيف ما كنحترمك خاصك تحترمني. المرة الجاية تهضر معايا بديك الطريقة قدام اي واحد، عائلتك ولا عائلتي، ما غنعقلش عليك، انا دابا علمتك. المرة الجاية يهضر معاك شي كلمة ما عجباتكش، تيقي في داكشي اللي كتحسي به، اعطيه قدامهم، مرقيه، غيولي يفكر ناري الا قلت لي هاد الجملة قدام عائلتي غادي تمرقني، لو ما نسكت يسكت، يولي يسكت. حيت ما حدك انت كتسكتي وانت ظريفة وانت داخله سوق راسك وانت ما كتبغيش المشاكل وكتصبري مهما الناس كيضغطوا عليك، غيبقاو يضغطوا عليك، غيضغطوا عليك، يضغطوا عليك حتى تنوض لك التونيه تقراعي، يجيوك les cernes، ما يبقاش يجيك النعاس، يزرق لك هنا الشعر ينسل ويطيح، السنان يسوسوا ويطيحوا، الاعصاب يضروك les muscles، يضروك les articulations، يجيك ال psoriasis، بدي تحكي بالعصاب وهما باقيين كيشوفوا فيك مريضه وباقي كيقولوا امسحوره فات التوكال، وباقيين كيزيدوا يضغطوا عليك. سمعتي الحقيرة؟ ما تعاوديش تقولي لي كيفاش نولي ظريفة، خليك هكاك، انتي احسن وحده هنايا، انا نقول لك خليك هكاك، ما تبدليش، خليك هكاك. انا عندي 35 عام اختي، مرحبا. المهم عندي 35 اختي، عندي 38. انا كنت مع واحد ال ingénieur وكان كيبغيني ومهلي فيا، وقع لي مشكل وخرج من الخدمة وتخليت عليه، حشومه عليك. دابا دازت عامين عرفت باللي رجع خدم في فرنسا، بغيت نرجعو. انت اكبر حماره في العالم، ما كنتخلاوش على واحد حيت ما بقاش خدام. سمعي الحقيرة اش كتقول. انا كنت معرفة على واحد l'ingénieur كيبغيني وكنبغيه، وكان كان كان مهلي فيا وكان كيعطيني اللي بغيت وكيشري لي اللي بغيت. مني خرج من الخدمة فريت فيه، ومني دابا سمعت رجع الخدمة بغيت نردو. انتي ما مزياناش، ما كنتفارقوش مع شي حد الا كان مهلي فينا وولد الناس وظريف حيت ما بقاش خدام. تخرجي ديري ال ménage وتعاونيه. ما كنتخلاوش على شي واحد حيت مرض، وما كنتخلاوش على شي واحد الا كان كيستاهل، ما كنتخلاوش عليه، ما كنفرطوش في ولد الناس. سيري بعدي من السيد، عطية اتساع. انت اكبر حماره في العالم، انا نقولها لك. انت ما فكش الثقة، وانت ما مزياناش، وانت فليسيه من الاخر، من الاخر. وانا كنتمنى تعاودي تكتبي شي message، انا غنبلوكيك. ما عندي ما ندير بيك في les followers ديالي، ما عندي ما ندير بنت بحال هكا. انا ما كنشجعش على هادشي. كيفاش اويلي دابا مني ولا عاوتاني رجع يخدم، باغا ترجعي تطبي ليه عاوتاني فلوسو، ما كتمرقيش. ادوي الله يعطيك شي مصيبة من عندي انايا. اويلي على السيد كان خدام، كنت معاه، ما بقاش خدام، صافي تفارقت معاه. دابا ملي رجع خدام بغيت نرجع ليه. وكنديرو اختي مع هادي، كنديرو معاك اختي، ما كنتفارقوش مع واحد حيت ما بقاش خدام، كنخرجوا نخدمو وكنعاونوه. واخا تكوني غير مصاحبه معاه وناويه معاه المعقول، كتصبري معاه حيت كان مهلي فيك. ما كنتفارقوش مع واحد حيت عيا، ولا حيت مثلا جراو عليه من الخدمه، ولا حيت مريض مسكين، ولا حيت ما كنتفارقوش معاه، كنعاونوه، كنوقفوا في جنبو كيف ما هو كنمهلي فينا. سمحوا لي، راه كاينين حتى بنات الحرام، راه ماشي الرجال كلهم ما مزيانينش. شوفي هادي شحال ما مزياناش هادي، شفتوها شحال ما مزياناش هاد الحقيرة هادي، ادوي الفليسيه، ادوي سيري اختي الله يعطيك مصيبة من عندي انا وبعدي مني، الله تعاودي تكتبي تنبلوكيك، ما عندي ما ندير بيك. حماره الاخرى، انت ماشي بنت الناس، سمحي لي والله الا سمحي لي، tu m'as dégoûtée والله. تفو، دركي عليا كمارتك. انت يا اختي ربي جاب ليها الله ingénieur، ولد الناس مهلي فيها، يتهلا فيها. ملي جلس من الخدمة جراو عليه، ناض هو، ناض كركباتو. ودابا ماشي كركباتو مشات دارت حياتها، لا بقات كدور تعرفاتو خدم وتابعاه، باغا تعرف واش خدم ولا ما خدمش، باغا ترجع طب ليه تاني فلوسو. حتى هو مسكين باينة فيه غيرجع معاك. عندي احساس هذا من النوع اللي كيلبس نضاضر وعندو الصلعه، قميجه بيضاء، ومكسطر مقاد و intellectuel، وما كيعرفش اختي الفيسات ديال البنات بحال هكا، ما كيعرفهمش مسكين، بقى فيا. شوف اخويا، الا كنتي كتفرج فيا ولا كان شي دري من هذا النوع، دوز عندي الخاص. الا كنتي كتشري شي وحده ولا كنتي مهلي فيها، نوريك انا شنو دير ليها. انا صافي وليت غنجي من الرجالة صافي، ما يمكنش. الا كان بحال هذا النوع مسكين فيما يتلاقى مع شي وحده كتفتخو تصيفطو، يدوز عندي الخاص نهضر معاه، نوريه شنو خاصو يدير. انا عجبني واحد وبغيتو يشوف les stories ديالي ونشوف ديالو دائما، بصح ما بغيتش الخطوة الاولى. شوفي اختي شوفي، واو ويلي ويلي، خلاتها ميمي ويك ويك الحق ويك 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 ويك. وعباد الله، ما تبقاوش تقولوا لي انا كنشوف les stories ديالو وهو كيشوف les stories ديالي، لا حليمة حكا كيشوف les stories ديالي، لا حليمة وراه كيشوف les stories ديال 40,000 وحده، وكيشوف les stories ديال اللي مابوني عندو واللي ما مابونياش، واللي مابوني ليها هو واللي غيتابونا ليها هو، واللي كاينه غير في الانستغرام، وما كيشوفش غير les stories ديالك انت. الله يعطيك مصيبه. واللي كيشوف les stories ديالك وكيتعجبيه كيعيط لك، كيصيفط لك message: انا مهتم، انا بغيتك، انا بغيت نشوفك، انا بغيتك تكوني ديالي، انا نعرض عليك العشاء، نعرض عليك الغدا. غيبغي يحيدك من ستوريات وتكوني معاه. ها هو اللي باغيك وكيشوف ستورياتك. عباد الله، عباد الله، عباد الله، ما بغاكش، ما بغاكش، ما عندكش شنو ديري، ما بغاكش، بلوكي، ما عندك ما ديري بيه. كي شهور هو كيشوف ستوريات ديالي، بغيت ندير انتباه ديالو. تي درتي story واقفة نازله، وريتي صدرك، وريتي هنايا، ما وريتيش هنايا، هو باقي اختي ما يهتمش. اش بغيتي نقول لك انا؟ صيفط لي التصويره direct، انت مكوزه علا وعاسه. تفو، مرض والله الا المرض، المرض هو هذا، المرض ثم المرض. جبتوا لي السخفه، والله الا جاتني السخفه. علاش كتلصقي في influenceuses marocaines ما دايرينش ليك تا abonné، فحال هذيك اللي في دبي؟ داك مرة دخلتي ال live عييتي تكتبي، ما قالت لك والو. هاد رواء مصيفطه ليا message في الخاص. يلا مالك انت؟ شغلك شغلك، جاوبني، شغلك، ادوي، شغلك، جاوبني جاوبني، واش شغلك؟ تجاوبني ما تجاوبنيش، نهضر معاها ما تهضرش معاها، انت اش دخلك لسقط العيالات؟ ما فهمتش، انت راجل ولا مراة ولا ما عرفتكش. انت حاضياني غير انا شنو كنكتب، واش هي جاوباتني ولا ما جاوباتنيش، واش قالت ليا ولا ما قالتش ليا. انت حاضي، انت حاضيه هادشي، ما عندك ما يدار. نوضي ديري شي صفحة وديري فيها كمارتك وهضري معنا، نشوفك اش غادي تقولي. تقلي ان شاء الله. في الاول قال لي ما عنديش مع العاب. شنو هي؟ ما فهمتكش اختي. مع العاب العلاقات، حيت عنده 35 عام وعرفت راسو شنو باغي، ومن بعد بدا كيدير اللعب ديالو. شنو هو هادشي العاب العلاقات؟ من بعد بدا كيدير اللعب ديالو. اختي كاش كتخوري؟ هادشي هاد الفلسفة هادي. اختي انا خانني مع صاحبتي وجرحني، وفاش جا خطبني سمحت ليه وقبلت. انت ويلي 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 على المدلوله. ميرسي نورا. ويلي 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 على المدلوله. خانني مع صاحبتي وجا خطب وجرحني وجا خطبني. وتزوجت به. ويلي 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 ويلي، انت اكبر مدلوله في العالم، اكبر مدلوله في العالم. يخونني مع صاحبتي ويجي يخطبني ونتزوج به. ويلي ويلي، ضرني راسي، ما عندي ما نقول لك اختي. تزوجي به، تزوجي به اختي، تزوجي به. انا يخونني مع صاحبتي نخونو مع باه، انايا نخونو مع خوه، انايا نتصاحب مع كاع الخدمه، نوقف حدا الخدمة ونقول من يريد مصادقتي، وانتيا مجوجه به. هذا راه الدل مدلدل هذا. انتي يا اختي خاصنا نهز، انتي la reine ديال المدلولات، ملكه المدلولات، خاصنا نهزوك اختي في العماريه ونشطحوا بيك ونزغرتو. ما يمكنش، ما يمكنش، ما يمكنش، ما يمكنش. انا يخونني مع صاحبتي، soit غنبلوكيه، soit غنشوف مع خوه، مع باه، مع صاحبو، مع الخدمة فين كيجلس، القهوة اللي كيجلس فيها، القهوة اللي ما كيبركش فيها، ال boîte اللي كيمشي ليها. ما غنزقلوش، انايا غادي نحرر عليه العيشه. انت اش درتي؟ انت تزوجتي به. MH Store، سمحي لي والله البنات، MH Store elle m'a envoyé، بلاتي غن épingler la page ديالها حيت ما هزاش les produits دابا معايا وانا ماشي في الدار. فين هي MH؟ ها هي، épingler le commentaire. البنات الله يعطيكم الستر، لما شوفوا هاد البنت هادي عندها صيفطت ليا واحد la box، واحد le carton، عرفتي فيه واحد، ما عنديش les produits دابا، في واحد la petite trousse، فيها واحد le petit gel douche، فيها la crème، فيها واحد la brume، عرفتي ريحتها واعرة à la vanille. صيفطت ليا deux petits parfums، صيفطت ليا واحد le gloss. دخلوا la page ديالها، تابوناو عندها الا كنتو كتبغيوني s'il vous plaît. ورا au cours de cette semaine ولا la semaine prochaine ان شاء الله غنوريكم les produits ديالها s'il vous plaît. ما عطاتني فلوس ما والو، داكشي اللي شفتو راني قلتو لكم. هي سولوها، راها معنا في ال live. اختي الا خديتي ما عندي شي فلوس قولي لي، غير هو انا تعطلت عليها حيت انا مريضه. البنات دخلوا la page ديالها، بنت راها غزاله تبارك الله. جاني ال coursier حتى للدار، ماشي حتى للدار، جابوا لي حتى للبحر. Le coursier جاب لي حتى للبحر les produits، عرفتي غزالين، داكشي متيول وغزال تبارك الله عليها. دخلوا عندها الله يعطيكم الستر. المهم ميرسي نورا pour la fleur. شاف story وبعث لي message وتعرفنا شويه، من بعد خلاص حبيت نحكي معاه كثر بصح ما نعرفش المواضيع وما بغاكش. شاف story ديالك، وريتي شي هنايا ولا وريتي شي هنايا ولا درتي شي بوسه، صيفط لك message، دوا معاك، ما عجبتيش. البنات علاش كتبغيو تلصقوا؟ ما فهمتش علاش كتلصقوا. واش ناقصين حنان؟ واش ناقصين حب؟ واش ناقصين شي حاجه؟ ما فهمتش انايا. صيفط ليا message ملي درت story، هضرت معاه شويه، ولكن هو بغى يدوي معايا، بغيت ندوي معاه انا كثار وبغيت ندوي معاه بزاف، ولكن ما عنديش المواضيع وما بغاكش. هو ما باغيش المواضيع، كون كان باغيك واخا ما تقولي حتى موضوع هو غيدوي معاك. ما بغاكش، هضر معاك، ما الطاقة ديالك مع الطاقة ديالو ما خداماش، y a pas de feeling، ما بغاش اختي يدوي معاك. صافي قلبي 6 9، désabonner من عنده، bloquer وسالينا، ساهله ماهله، ما محتاجاش للشرح. حليمة العار، شنو الاساسيات الخاص البنت تهلا فيهم؟ انا كبرت مع الدراري وليت مرجله، بغيت نتبدل الصراحه، مهم بحال تنصحيني اختك، بغيت نتبدل كل. دوزي عندي الخاص وصيفط ليا تصويرتك. وانا غنقول لك اول حاجة الضفار، الضفار اختي، الضفار اللي دينو الرجلين، و كتلبسي جينات واسعين ماشي مشكل، لبسي شي حاجة قصيرة وجمعية، بيني شوية المفاتين الا عندك شي مفاتين. دوزي عندي الخاص صيفط ليا message. راني هضرت على الانوثه، انا غندير واحد ال reel على الانوثة وتعلمي منه داكشي اللي غنقول. انا دابا غنقطع واحد الطرف وغادي نحطو لكم. البنات ابوناو عند هاد البنت MH Store. ياسمينه كي دايرة؟ توحشتيني، لاباس عليك؟ اريانا هولندا فينك اختي؟ نجبدو شي موضوع اختي شوية ديال السكس نليدن. فينك اروى؟ فينك؟ شوفي اختي التيك توك ما كتكبسو، ما كتبارطاجيو ال live، ما كتصيفطو كادوات، ما كديروا حتى شي حاجه، راه غنتخاصم معاكم. راه باغي يخطبني واحد الصحراوي يخدم مع با في التمر، ولكن هو قاري mais ما لقاش الخدمه، ولكن شوية خايب ما زوينش. دابا بغيت غنعرف انايا هاد البنات هادو شنو غادي ندير معاهم. اروى ça va؟ كي دايرة هولندا؟ بغيت غنعرف البنات، الله يعطيكم الستر، ما تبقيش تقولي لي واحد بغى يتزوج بيا ولكن ما عجبنيش، خايب، ما عجبنيش، ما قنعنيش، اشنو ندير؟ وراك انت جاوبتي راسك، خايب، ما عجبنيش. اش بغيتي نقول لك من غير انا انك ما تزوجيش به؟ ما يمكنش تزوجي بواحد ما باغيكش غير باش تزوجي، ما يمكنش تزوجي بواحد انت ما عاجبكش غير باش تزوجي. عباد الله، واش الزواج خاصو بعدا اصلا اول حاجة كنبداو بيها ملي كنبغيو نتعرفوا على شي حد هي كنشوفوه هكا، كنشوفوه خاصو يعجبنا، وهو ما عاجبكش وانت كتقولي لي واش تزوج بيه؟ واش شي مسطيه؟ ما عاجبكش صاحبتي، ما توصليش معاه حتى لانك تبغي تزوجي به. ما عاجبكش، سالينا. خاصك تشوفي شي حد عاجبك. مني كيعجبك الواحد physiquement وكيعجبك المنظر ديالو كتقتنعي به، عاد كتشوفي الداخل ديالو كيدير، واش ولد الناس، واش ماشي ولد الناس، واش محترم، واش محترم، واش زايغ، واش ماشي زايغ، واش كيبغي يتهلا في والديه ولا ما كيتهلاش والديه، واش خدام، واش عنده فلوس، واش عنده الدار، واش عنده الطوموبيل. خاصو بعدا يعجبك. نتوما كتحيدوا المرحلة الاولى وكتنقزوا المرحلة الرابعة ولا الخامسه. ما يمكنش، ما يمكنش، ما يمكنش هادشي اللي كديروا فيه، ما يمكنش. وكتقولوا علاش كاين الطلاق، وعلاش الراجل ما جالش معايا، وعلاش الراجل كيمشي، حيت هو مسكين عند بالو انت تزوجتي بيه يعني راه عجبك، وانت راه ما عاجبكش اصلا. donc الطاقة كتكون في الدار ما زويناش. اويلي، ما عاجبكش صاحبتي، كتسولي فيا انا؟ مساليه قبك، مساليه راسك. ما عجبكش، ما تكمليش مع الهضره. لا حول ولا قوة الا بالله. هذا اللي كاتب كمال كاتب شي عروسه حليمة. وياكم وياكم شي وحده فيكم تاجوطيه، وياكم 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 شي وحده تاجوطيه. هذا اللي كيقول لك حليمة بنت لي الزواج، غتدخلي عنده، هذا ما باغيش يتزوج، هذا باغي غير التصاور، هادشي اللي باغي هذا التصاور. كاين اللي كيتزوج في live، واش ال live كيتزوجوا فيه عباد الله؟ هادو الحقير، ال live كيتزوجوا فيه عباد الله. ال live ما شغل هادوي، حتى وحده ما صيداتك، حتى وحده ما دوات معاك، حتى وحده ما بغاتك، لا في الخدمة لا في المدرسة لا في بنت خالتك لا بنت جدك لا بنت حناك لا بنت دربكم، لا حتى وحده ما بغاتك اختي. انت ما منكش، كون كنتي منك وراه طيروك، راه ما بقيتيش. العار جاوبيني ضروري، كتبي كتبي كتبي. في الاول قال لي بلي انا عارف راسي شنو باغي حيت عندي 35 عام وباغي المعقول، ودابا كيتعطل باش يجاول ويتبدل. بلوكيه، عيطي لي في التليفون. الو، ماشي على هادشي اتفقنا. في الاول قلتي لي بغيتي المعقول، حنا دابا شي 6 شهور ولا 7 شهور حنا كنتعارفوا، اش بان لك؟ عجبتك؟ ما عجبتكش؟ اشنو كاين؟ نهضروا. ومن الاخر اخويا قول لي، بغيتي تقدر في الزناقي وفي القهاوي وفي الجرادي وفي السينمات؟ ادوي اخويا، انا ما مسالياش، انا ما غنضيعش معاك الوقت، اسمح لي، انا مستعدة للزواج، انت ما مستعدش للزواج، غيرتي رايك ماشي مشكل، بسلامه. صافي اخويا، ما تبقاش تعاود تعيط ليا. دارنا كتعرفها فين كاينه، شحال من مرة حطيتيني بالطوموبيل، شحال من مرة حطيتيني، عارف الدار فين كاينه، عارفني فين خدامه، عارفني فين كنقرا، عارفني فين كنكون، راه 7 شهور حنا كنتعارفوا. ايه واش بان لك؟ انا دابا غنبلوكيك، الا كنتي باغيني راك عارف راسك شنو غادي دير. طق bloque، سالينا سالينا. بغاك غيجي لداركم ولا غيجي عندك الخدمة ولا غيجي عندك القرينة الكحله اللي كتكوني فيها، ما بغاتش مشطبه، au revoir، سالينا صافي. ما كاينش شي حاجة اخرى من غير هادي، ما كايناش. نتوما خايفين ولا حكا ما نقولش ليه، ولا حكا ما نديرش ليه، ولا حكا ما نقولش ليه، ولا حكا غيقول ليه راسو انا قلت ليه. وانا مالكم اختي على هاد المرض الكحل؟ مالكم؟ من الاخر سالينا، ما بغاش الله يعاونو، بسلامه. Next. Salam, tu comprends le français? J'ai besoin d'avoir un avis sur la situation. Ma belle, tu peux l'écrire en français, je vais te donner mon avis en français. Ça me dérange pas. Qu'est-ce que Écris. Oui, كاين بزاف ديال الناس تيقولوا باللي ما خاصكش كاع نركزوا على المظهر، وما تركزيش على المظهر وخرجي اختي يسميو عليك بودرباله ولا يسميو عليك البوهاليه. ما تركزيش اختي على المظهر، خرجي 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 شطيطك. مدلدلين وقدمك خارج من الصنداله وحالتك حاله. ونشوف اختي واش المظهر ماشي مهم ولا مهم، وخلي للياتك يبينوا المظهر. والمراة شنو هي من غير مظهر؟ شرحي لي اختي. هي كيقول لك المراة فتنه، انت ما باغاش تكوني فتنة انتيا. انا اختي باغا نكون فتنه، باغا ندوز من شي بلاصة كلشي يتفافى، كلشي ما يفهمش انا منين جاية وكيفاش وعلاش وباش كنهضر وكيفاش عندي داك المقدمة وكيفاش عندي ديك المؤخرة وعلاش انا كندير sport وعلاش كناكل وكيفاش كنت. اختي انا بغيت، انت ما بغيتيش اختي، شغلك هذاك. Halima, je commence mes études de médecine au Maroc, j'étais en France, as-tu des conseils؟ انت خليتي les études en France وغادا au Maroc، سيري اختي الله يسهل عليك، اش نقول لك انا. مزيان اختي، عندك غير المؤخرة المقدمة والو، غنبلوكيك. سير انت خاصك دير السويكلاص على عينيك، ما انت ما كتشوفش مزيان بنتي ليا، ولا كتقلب على شي بقرة. ما عندي ما ندير لك انايا، tu n'as pas de solution. J'ai une demande s'il te plaît، vas-y ma belle. العرا حليمة الله يحفظك اللي بنيتك، تعرفت عليه 6 شهور قلب وجو، دابا كيطلع ستوريات ديال الخيانة، ما فهمت والو. الخيانة دابا هو قلب وجهو، انت عند بالك راكي باقا معاه؟ ياك هو قلب وجهو كيطلع ستورياتو مع وحده اخرى، وانت باقا كطلعي في live ديال حليمة وكتسولي شنو غنديروا لك اختي. شوفي اختي، بلوكيه باش ما يبقاوش يطلعوا ستوريات. هو اصلا نسى انه كان معاك، اسمحي لي ولكن هذه هي الصراحة، نسى انه كان معاك بصفة نهائية وعايش الحياة مع وحده اخرى. هذا نيسي منه، هذا مشى وطوى الصفحة وطوى الكتاب وحرقو وما نعرف كاع. المهم هذا au revoir، ما تعاوديش تسوليني عليه، هذا نيسي منه اختي. سلام حبيبي، سلام. كنبغيك كنبغيه وكيبغيني ومفاهمين، ووالديه باغيين يزوجوه بواحد. هذا تمثيلية حيت هو ما بغاش يتزوج بك اختي. انت حيدتي ليه سروالك، انت déjà مشيتي معاه للدار ودرتي معاه شي حوايج ما خاصكيش ديرو معاه، هو باغي يتسلت من عندك، قال لك هاد السبه، قال لك راني والديا ما بقاوش باغين ولا ما بغاوش، بغاو ليا وحده اخرى، وانا السخط والرضا، انا والديا ما عندي كي ندير، وغصبري معايا. اختي هو غيتزوج وانت غتبقاي مصاحبه معاه. Je suis avec un homme depuis 10 minutes et récemment il m'a dit qu'il voulait pas me marier, mais il a... Depuis 10 minutes. Tu achètes où tes colliers s'il te plaît؟ اختي عند دهيبي. دهيبي. واحد الدري كان باغيني بصح الجواج، صاحبتي غارت وقالت لي وانا يا هو. بلوكي هاد صاحبتك هادي، بلوكيها، هي انا يا هو، التخربيق هذا. 4 سنين وانا كنبغيه وتابعه، وعترفت ليه 2 مرات ورفضني وقال لي واختي هادشي اش بان لك؟ هي قلت لكم الرجل صياد، واش تنقزي تقولي ليه راني بغيتو، راني بغيتك 2 مرات، هو تيقول لك لا ما بغاكش اختي، ما عجبتيش اختي، ويلي الصقعه ما عجبتيش، واش بزز بزز اختي ما بغاكش. Je sens que mon mari me trompe ou me dit والديك انت اللي ما بغاوهش. واختي والديك شوفي معاهم، قولي لهم بغيتو منو الخلاق، ولا تصنتي لوالديك اختي. اش غادي نقول لك انايا؟ ما ديما نقول لك اختي تصنتي لوالديك. كيفاش نقدروا نكملوا الحياة مع شخص واحد حليمة؟ شكون اللي قال لك كملي حياتك مع شخص واحد؟ من النوع اللي ما كتكمليش حياتك مع شخص واحد اختي، كل واحد دوزي معاه 3 سنين، تزوجي 3 سنين وتطلقي، عاودي تزوجي 3 سنين وتطلقي، عاودي تزوجي 3 سنين وتطلقي، حياتك هذيك. الزواج حلال والطلاق حلال اختي، عيشي الحياة. شكون اللي قال لك؟ شكون واش دابا حنا حاطين لك موس على عينك كنقول لك بقاي مع نفس الشخص؟ لا اختي، عييتي منه، مابقاش عاجبك، مابقاش كيبغيك اختي، بدلي. من حقك. اويلي شنو هي؟ ما مقنعكش عليها، ما فهمتش. حليمة موناكو ايطالي، بغيت نصيد. انتي ما غتصيدي لا في موناكو لا في ايطالي، انتي اصلا غير مؤهلة للتصياد. اللي كتصيد هي راه في دارها وكيصيدوها وكيصيفطوا ليها ال chauffeur حتى لدارها، يديها لموناكو ويديها لايطالي. انتي ما دايرة والو، انتي دايرة غير الشوهه، انتي الشوهه édition. لا حول ولا قوة الا بالله. حليمة t'as vu l'affaire ديال السوق بن جلون؟ لا اختي ما كنشوف حتى شي affaire انا. Peux-tu me dire qu'en penses-tu s'il te plaît، juste un avis sur quoi؟ قالت لك ندبر، باغي كتخربقي اختي. كاينه غير في الانترنت، لقات الراجل وتخطبت وتزوجت وتصاحبت وسافرت وخلصوا ليها الكرا والما والضو، ودارت قضات الغراض وشراو لها الصيكان وشراو لها الذهوبات وصيفطوا لها الشيفور، والتيه باغا تمشي حتى لموناكو. موناكو اختي ما مسالينش لك الناس ديال موناكو والناس ديال سان تروبي والناس ما مسالينش. هما اصلا جايين accompagnés. انت باش تجي accompagnée خاصك، ولا باش ت accompagner شي حد خاصك تلقايه قبل ما توصلي لهاديك البلاصه، فهمتي؟ Regarde plus haut. لا حبيبه ديالي، je peux pas regarder plus haut. انا عندي الفلوس ما لقيت حتى شي وحده نخسروا عليها. هذا كذاب. J'ai 33 ans وليت تعرفت عليه لقاه صغر مني. انا اختي عندي 38 ans، كنتلاقى بهم كبار وصغار و moyens. انت فيك شي حاجه. J'ai 37 ans avec deux enfants 19 et 16، je veux divorcer car j'ai plus envie de lui. بقى طلقي منه اختي، ولادك كبار، ما بقاش عاجبك تفارقي معاه. شنو هي؟ C'est quand qu'on va au Ruby à Casa ensemble boire un porn star؟ لا اختي ما عرفتش شنو هي porn star، ولكن انا اختي ما كنشربش porn star. ودابا انا في فرنسا ما بقيتش في كازا، ولكن روبي كتعجبني. Je ne parle plus à ma belle-mère depuis 4 ans qui m'a traité de folle car j'étais en dépression. Mon mari me soutient mais la situation le fait souffrir. ياك هو اللي il souffre، وانتي اختي مالك انتيا؟ ياك هو il souffre، et quand il souffre ريحيه نتيا، ديري ليه شي ماساج، شي زويته، ديري ليه شي ماساج وشي gommage و savonnage، كمديه مزيان، نسيه في مو، في ختو، في طاسيلتو، في المشاكل. علاش اختي تيا هو il souffre؟ Est-ce que toi tu souffres؟ Elle t'a traité de folle، est-ce que tu veux qu'elle te retraite de folle؟ Non. Donc شدي قارك ودخلي سوق راسك. مشاكل مع مو هو اللي يحلها، انت سوقك؟ ياك مو هو امك انتي؟ لا، قولي لي سير عند ماماك، سير شوف ماماك، تهلا في ماماك، ولكن انا خويا اسمح لي لا. واش انا كنلزم عليك تشوف امي؟ لا، وسير عند امك الا بغيتي تمشي تشوفها. شنو تنصحيني؟ عندي 21 سنه، عاد خديت ديبلوم وخدمت الحمد لله، ولكن المسؤولية كاملة عليا، الكرا والمصاريف ديال الدار. بابا متوفي الله يرحمه، وماما ما تقدرش تخدم، وخويا باقي صغير. اختي صرفي عليهم، سمحي لي، اش بغيتي نقول لك انايا؟ اش بغيتي نقول لك انايا؟ صرفي عليهم، سمحي لي، امك ما تقدرش تخدم، ما عندك ما دير. والراجل البخيل اللي يقول لك حبسي الخدمة ونعطيك الفلوس ولكن بعد الزواج. ايوا اختي هادشي راه شوفي تفرجي، ما كاينش اللي غادي يقول لك جلسي من الخدمه، يسيني ورقة بان غيعطيك واحد ال salaire في الشهر عند ال notaire. ما عطاهاش لك، دعيه في المحكمه، c'est tout. ولا يعطيك شي، حسبي ال salaire اللي كتشدي 4000 5000 درهم، ضربيها في 12 وضربيها في 30 عام، وقولي لي حط لي هذا في الصداق وحطيه في البنك و bloquer يه، عاد جلسي من الخدمه، sinon ما تجلسيش. Je suis divorcée depuis un an et mon ex remonte mes enfants contre moi, lavage de cerveau un week-end sur deux quand il les voit. اش غادي ديري؟ ديري راسك مسطيه وعطية الدراري يشدهم ديما وتهناي انت اختي من هاد صداع الراس. والله اختي ديري راسك مسطيه وتسطيتي وفروحتي، وسيري ديري des شواهد طبية بان راكي فروحتي. خليه هو يشد ولادو هو ومو وانتي مسطيه، وتهناي من هاد المصائب. انا كنعطيك نصيحة لوجه الله. كاع اللي كيفقسك بالبراهش خليهم ليه باش ما يبقاش يفقسك. انا سيدي ما مزياناش، انا ام ما مزياناش، انا مرا ما مزياناش، انا ما عندك ما دير بيا، عندك الحق، انا مسطيه، انا مفروحه، وزيد داك الويك ويك بعدا مني واو غوتي، خلي لي ولادك. هذا هو الحل. Je suis avec un Albanais وهو ساكن في فرنسا وعلى قد الحال. اش باغا ديري في فرنسا؟ باغا تجي تغسلي الماعن؟ Halima, j'ai pas confiance en moi, je ressens toujours le vide et le besoin d'être avec un homme, j'ai 25 ans. سيري سيري اختي ديري thérapie، سيري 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 ديري شي thérapie، سيري. Je ressens le besoin d'être avec un homme. 25 ans. تتلقاي ما عندك دابا حتى الفلوس باش تمشي لل coiffeur، ما عندك حتى الفلوس باش تصاوبي ضفارك، باينة فيك، باينة فيك حالتك حاله العدو، لابسه شي بيجامه طويلة ودايره يلاه ساليتي الغسيل الماعن ولا كتغسلي في الماعن وكتفرجي فيا. بعدي مني عافاك. 25 ans، تخيلتك والله ودايره المكياج، ماكيه في الدار وباغا تصيفطي التصاور وما عرفتيش لمن غتصيفطيهم وما عرفتش باغا ديري. مرة مرة كيبان ولد جيرانكم هابط في الدرب كتهبطي تجري، ما عرفتي لولد الجيران، ما عرفتي الولد اللي كيقرا معاك، ما عرفتي تشدي في ولد الخدمه، ما عرفتي في ولد خالتك اللي كيجي عندكم مرة في الشهر هو امه، ما عرفتي واحد ولد عمك اللي كاين في فرنسا، ما حتى شي حد تيبغيتيهم كلهم وحتى حد ما بغاك. ما عنديش لك الحل. Je n'ai pas de solution malheureusement, je suis désolée. هادي شنو؟ الوحدة كتقول لك عندي 25 عام كنقلب على راجل، كنحس je ressens un vide, je veux un homme. كي غنديروا لك اختي؟ كيفاش un vide؟ راه l'homme il te voit vide, c'est pour ça qu'il vient pas vers toi. انا كنحس براسي عندي un vide، كنحس براسي عندي واحد الخويه لداخل مني وبغيت راجل يعمرها ليا، بغيت يكون نلقى راجل يعمرها ليا. راه هو كيحس بك انت خاوية من الداخل، كيفاش بغيتي يجي عندك؟ خاصك تكوني عامرة صاحبتي، عندك ما تقولي وزينه وكديري وكت attirer ونايضه، باش هو انه تجذبيه. باش تجذبي الطاقة الذكورية خاصك تكوني بحال هكا. كنديروا لك دابا حنا، انت باغا كلشي وتحت ما بغاك، ما عندنا ما نديروا لك والله، سمحي لي. Aujourd'hui tu es belle. Je suis tout le temps belle. انا معاه دابا 4 سنين، ديما كنوضها معاه ال sujet ديال الزواج، هاكي ماشي غير اجي وتزوج. والبارح لقيت عندي CV ديالي مع بنت مصاحب اشنو هي معاها، وفي الاخر قال لي فاش كنا مخاسمين تصاحب معاه. ويلي، الا ما بلوكيتيهش دابا راكي اكبر حماره في العالم، اكبر حماره. دابا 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 ما تزيديش. دابا 4 سنين وانت كتخاصمي معاه باش يتزوج بك. اسمع اسمع وحده، حليمه، انا مع واحد في علاقة عن بعد ولا كيتجاهلني بزاف، سيمانه عاد كيجاوبني، هو ماشي مغربي، تفارقت معاه، واش عندي الحق؟ لا، ما عندكش الحق. طلبية، قولي لي عافاك هالعار لا ما بقى معايا. طلبية طلبية اختي، صيفطي ليه، طلبية طلبية اختي، قولي لي هالعار اللي ما رجع ليا. طلبية اختي طلبية. نتوما راكم فروحتو، نتوما بنتو ليا واقيلا تسطيتو، واقيلا ما بقاوش الرجالة ولا ما فهمتش انايا شنو الخلل فين كاين توليتو بحال هكا. كيفاش مدخلك وانت واش عندي الحق؟ قطعت ليه بس انا اختي راه خاصك تقطعي ليه، هذا راه هو قطع لك بعدا قبل ما تقطعي ليه انت. دابا انت عند بالك انت اللي قطعتي ليه؟ ما فهمتش انا. الراجل اللي تهضري معاه في الجنس واش رايك؟ انت مكبوته فيك الدودة، كيفاش تهضري معاه في الجنس؟ ما فهمتش كيفاش تهضري، ما فهمتش انا. واش ما بقيتوش كتحترموا؟ ما بقيتوش داخلين سوق روسكم؟ ما بقيتوش فيكم شي عفة شي ما فهمتش انايا. انا كيتقدموا لي غير المزلوطين اللي باغي نسكن مع امهم. وانت الا كنتي اختي جاره شي صنداله ولا لابسه شي جلابه évasée في ال bleu ciel ولا في الموف ولابسه الكولون تحت من الجلابه، ولابسه تحت منه الطابليه، ودايره التريكو، ودايره الزيف وعاقده هنايا، ولا دايرة الباندا، ولا دايرة الزيف وعاقده اللور، وكتساري في قصاريه ولا في درب السلطان، ولا كتخرجي لدربكم دير الخبز، ولا هذاك هو النوع اللي غتجيبي اختي. ولا كتلبسي ديك البيجاما فوطه فيها نونوسات، ولا فيها القروده، ولا فيها الزرافات، ولا ميكي ماوس، هذاك هو النوع. وكتهبطي تسخري، كتمشي مع امك اختي تقداي، وكتمشي تهبطي للسويقه، وكتهضري مع الخضاره، وكتعرفي الجزار، وكتفهمي في المقاطعه، وكتمشي تعرفي المقدم ديال الدرب. هذاك هو النوع اختي اللي غادي تجيبيه. انا ما عنديش شنو غادي نقول لك، je ne peux pas te donner de solution. كتمشي للجرده، كتاكلي الزريعه، كتوقفي حدا باب دربكم، كتجمعي مع بنات الدرب، كدير ولا كتلوكي المسكه. هذاك هو النوع اختي المزاليط اللي غيقول لك تسكني مع امي. هذا هو النوع. ولا كاع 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 طلعتي في ال degré، زعما كاينه وصلتي واحد الدرجة وصيدك شي واحد عند الطوموبيل، غيقول لك يلا معايا الدار. هادشي اللي كاين، ما كاينش شي حاجة اخرى. كتعرفي شحال كدير بطاطا، وشحال كدير خيزو، وشحال كدير البوطه، ومول الحانوت شنو دار، وجارتكم علاش طلقات، والاخرى علاش غتزوج، وشنو جابوا ليها في الدهاز، والخياطه شحال من كليانه، وحاضيه شي وحده لا تخون راجلها. هذا هو النوع اختي اللي غيجي يتزوج بك. صافي اختي، فهمتي ولا شي سؤال اخر؟ ديك المرة اختي كنت قلت لك بغيت نعطيه cadeau، هو français، راه مع راجلي، وهذا كان متكلف بقرايتي قبل ما نتزوج، وهو في l'union ما فيه فعايل les français. غا بغيت انتي مجوجه وباغا تعطي لواحد اخر cadeau، ما فهمتش انا واش نتوما تسطيتو؟ ما فهمتش انايا. حليمة هادوك عرفت لاباس عليهم كاملين، كيقولوا لي يلا معايا للدار. واختي هذاك اختبار من عند الله سبحانه وتعالى. شنو بغيتي نقول لك انا دابا؟ سيري للدار معاهم، سيري معاهم اختي للدار. فايت لك سلختي شي حد بالصمطه؟ لا خويا، ولكن كيبان ليا واحد المشروع جديد غادي نديرو. غنشري واحد الصمطه، وغنشري المقابات، وغنشري دوك ديال الكلاب، وغننزل على باباكم كاملين. تبانوا ليا بزاف ديال الكلاب كيدوروا في انستغرام. كيبان ليا خاصني ندير شي مشروع مربح نبدا نخلي فيه ضاربو عباد الله اخويا ومتخلص. كيبان لي انت واحد منهم. كنعرف واحد اردني مهلي فيا باغيني، ولكن متردد. اختي غترددي جدك اختي الاردن، وانت ما تفكيتي حتى مع مغربي اختي، جدو الطاسيله ومو جداتو وحناتو، كابرين في نفس البلد، وكتعرفوا بعضياتكم، وكتعرفوا الفيز ديال انت باغا تنقزي حتى الاردني، ما كتمرقيش والله ما كتبرقي براسك اختي، تزوجي بيه. حليمة سجلي ال live please. واخا بنات وصل stage الوحش في الدلاع اختي، انت تشوفي الدار فكفك وكلا يمشي عاجهدو، حتى حد ما كيبقى بلاش. انت غاسكت. توفيق قال لي يوسف ياك الكلبة كتسبي في الرجالة على خويا هذاك اللي باغي الصمطه وندفل عليه ونعضو ونقمشو راجل. هادوي بلاتي نبلوكي هاد يوسف هذا. اين انت يا يوسف؟ شوف هاد يوسف باينة فيك يقلب على شي سلخه، داير الكاسكاد، داير الكاسكاد. هذا الشلالات زوينين، شلالات اوزود. ورينا صندالتك. هو واحد كيبغي الرجلين. صيفط الفلوس. حليمة تتقتليني بالضحك. فاش خدامه اختي؟ خدامه في ال soin de visage. كتعجبني مني تقمعينا نستاهلو. هدى سمحي لي. Félicitations pour les 10 millions d'abonnés. اختي ما بغاوش يتابوناو عندي، ما بغاوش اختي. هذوك غا كيدخلوا يبركوا وكيخرجوا. انا اللي مابونين عندي غير واحد 174، c'est tout. كيعجبهم وحده حليمة مولات السمطه. اسكت انت ولا غنخلي ضاربوك براسك. C'est quoi la couleur de cheveux؟ Excellence de L'Oréal نمره 641. Voilà. ونعاود نقول لكم راه ماشي حيت انا شعري في هذا اللون انت اللي درتي هاد الصباغه يخرج لك هذا اللون، non، غلط. شحال ديري تما اللي خاص يتخلص ويبوس رجليك؟ يبوس رجليا 500 مليون. Depuis que j'ai mis le foulard تعقد et je ne sais pas comment avoir une paix en moi et une estime en soi. اختي ما عندي ما ندير لك، ياك انت درتي الفولار بزعو داك شي واحد. لا انت اختي شوفي اش غادي ديري، ديري التيك توك ندخلو نكبسو. التوفيق راني دايرة التيك توك، ها هما الناس تيك توك راه كيكبسو، راه عندي 45,000 مكبيس في التيك توك. دخل صيفط الكادوات. تزوجي بيا حليمة عماد الفلوس، صيفط الفلوس. Tu n'as pas fait ce que je t'ai proposé, Mister XL. Qu'est-ce que tu m'as proposé؟ درت هادي شهر وانا نولي كنشبه لجده حليمه. سير الله يعطيك مصيبه، جداتك تشبه لي انا؟ كون كنت انا جداتك كون مشيتي بعيد. 641. حليمة حل التصبغات والكلف، hydrafacial وال microneedling. انا كنت مع واحد كنقول ليه بغيت الفلوس ولا شي حاجه، كيقول لي حتى نتلاقاو après 10 شي حاجه، كيبقى يمن وكنسالي معاه وكيبغي بعدي مني. اختي نتوما واش عندكم مواضيعكم غير الرجاله؟ واش عندكم يدار؟ انا اللي وليت كنشبه الجده. بارطاجيو في انستغرام. موجودين الفلوس. والله حليم ما شنا والو. عماد حنا نشوفو عماد كي داير. هاي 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 البنات دخلوا شوفوا هذا عماد هذا كي داير. شوف اختي واش زين ولا ما زينش. شوف اختي كي داير هذا السي عماد. قال لك اختي لا عندو الفلوس. واش عندك الفلوس اللي كيعمروا الثلاجة وكيكريو الدار ويعملوا الثلاجة وصافي، ولا عندك شي فلوس ديال الصيكان de luxe وديال الصبابات de luxe وديال الذهوبات؟ اش من فلوس عندك اخويا؟ بنات دخلوا شوفوا هذاك كي داير، قولوا لي. جاوبي. علاش نجاوب؟ Un conseil de vie: قراي وخدمي، يكونوا فلوسك في جيبك، شري اللي بغيتي، ما تعولي حتى شي واحد. Tu as été mariée؟ اه اختي، اه اختي. قولي لي شي solution please. لا ياش. السلام الباترونه. السلام اختي حليمه، انا اللي هضر معايا في الزواج كيهضر على l'idée de partage comme quoi ما خدامه، وانا دابا هاد l'idée شنو بان لك اختي؟ اللي بادي معاك باغي partager، هذا كان كيقلب على شي وحده تعاونو باش يدير الدار والطوموبيل. Une mission de mariage de rencontre comme le frère. Crois-moi, tu vas cartonner parce que tu as un grand. لا خويا نتزوج انا عباد الله؟ علاش نتزوج انا عباد الله؟ ما نتزوج اخويا حتى واحد. قالوا عماد البنات قالوا لك راك خايب. حليمة عرفتي كل اللي كيدير les j'aime داك fitness شي حاجه. شكون fitness شي حاجة اختي اروى؟ شكون؟ T'as pas encore activé les badges؟ اه اختي خاصني باش ناكتيفي les badges خاصني ندير واحد اللعيبة وكاين باقي ما درتهاش. صيفط اختي ليا PayPal ال badge، صيفط ليا في التيك توك، دخلي عندي التيك توك وصيفط ليا un cadeau. انت زعما وحلتي غير في ال badge حبيبه ديالي. Les reels اللي كتفرجوا فيهم وكتموتوا بالضحك تقدروا تصيفطوا لي des cadeaux في les reels. علاش ما كتصيفطوش لي les cadeaux في les reels؟ نتوما كتموتوا بالضحك. ادوي كنضحككم انا فابور. قالت لك وحده عماد عنده فلوس الحمام، انت بنتي لي محازق. شنو الفلوس عندك تتايا؟ ميرسي صفا. Bon, tout le monde, je vous souhaite une excellente soirée. Bye bye, Mister XL. Halima, actuellement, tu fais quoi؟ Je parle en live. فين عافاك ممكن نديرهم شي centre؟ الله يحفظك، انا كنحماق عليك. اختي صيفطي ليا PayPal، دخلي عندي التيك توك حليمة فكري ليما كورلي، دخلي عندي اختي، صيفطي ليا في les reels، صيفطي ليا cadeau. اختي صيفطوا ليا الكادوات، خلصوني على هادشي اللي كندير. واش من نتوما كضحكوا فابور؟ 500 واحد في انستغرام و200 واحد في تيك توك، 700 واحد كتفرج فيا غير هكاك. اش باغا ديري شي centre؟ اش باغا ديري؟ اختي contrat اسبانيا ب 12 مليون ما مزياناش اختي. 12 مليون سيري ديري بها شي مشاريع صغير وبركي في بلادك ودخلي سوق راسك. 12 مليون، 12 مليون، 12 مليون. سخني جيبك، سيري دفعي في شي دار اقتصادية وسيري تخدمي. سلام ليلو، ça va؟ ساره يلا صيفطي، خاصكم كلكم ليلو، كلكم خاصكم تصيفطوا لي الفلوس. الصراحة vous devez m'envoyer des cadeaux. راه PayPal ديالي محطوط تمايا، سمحوا لي انا كنضحككم وكنفوج عليكم، ما يمكنش. اويلي تخلصونيش، ما نستاهلش انايا، ما نستاهلش اختي. هادوي ما يجي والو حدا المراكنه. صافي بارك عليا، عييت الصراحة عييت. Je vais bien حبيبه، الحمد لله. Vous devez m'envoyer des cadeaux. Allez. شحال ال minimum؟ ال minimum اختي 10 اورو، وال maximum تيوبا سخاك الله. كي جاتك هادي؟ كنت مع واحد 5 سنين تفارقنا، قال لي حيت ما كنفهموش وما فياش الشروط، مني ما بغاش نبدا معاه من ال zéro ومهلياش. بعدي منه نتوما، مالكم صدين راسكم. فاطمة راني دايرة ال live في تيك توك ودايره ال live في انستغرام، دايرة ال live فيهم بجوج، واش نتوما ما كتفهموش؟ Oui, je suis pour هند. قال لي صدرك ولا غير البونج اللي شريتو من ال supermarché، شريتو من Auchan، راه كيتباع. الا بغيتي تشري راسك حتى شي واحد سير شريه، صدر كيتباع حتى في Temu في Shein كيتباع الصدر، سير شريه. صافي بارك عليا، au revoir. يلا قولوا لي bonne nuit، قولوا لي bonne nuit، bonne nuit. Bonne nuit.